مزمور واحد السعادة الحقيقية هنيئا لمن لا يسلك في مشورة الأشرار وفي طريق الخاطئين لا يقف وفي مجلس المستهزئين لا يجلس بل في شريعة الرب مسرته وبها يلهج نهارا وليلا فيكون كشجرة مغروسة على مجار المياه تعطي ثمرها في أوانه وورقها لا يذبل وكل ما يعمله صالح وما هكذا الأشرار لكنهم كالريشة في مهب الريح لا يثبتون يوم الدينون ولا الخاطئون في جماعة الأبرار الرب يصون طريق الأبرار أما طريق الأشرار فتبيد مزمور اثنين الملك الذي مسحه الرب لماذا تضج الأمم وتلهج الشعوب بالباطل ملوك الأرض يثرون وحكامها يتآمرون معا على الرب وعلى الملك الذي مسحه الرب يقولون تعالوا نقطع قيودهما ونطرح نيرهما عنا لكن الساكن في السموات يضحك الرب يستهزئ بهم يؤنبهم في غضب وفي غيظه يرعبهم يقول أنا مسحت ملكي على صهيون جبل المقدس دعوني أنا الملكة أخبر بما قدى به الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدتك أطلب فأعطيك ميراث الأمم وأقاسي الأرض ملكا لك ترعاهم بقديب من حديد وتحطمهم كإناء من خزف فيا أيها الملوك تعقلوا واتعذوا يا حكام الأرض عبدوا الرب بخوف وقبلوا قدميه برعدة لألا يغضب فتهلكوا سريعا هنيئا لجميع المحتمين به مزمور مزمور ثلاثة الأعداء يحيطون بي مزمور لداود عند فراره من وجه أبي شلوم ابنه يا رب ما أكثر خصومي ما أكثر القائمين علي كثيرون يقولون لي بإلهك لا خلاص لك وأنت يا رب ترسن لي تكرمني وترفع رأسي بصوت إلى الرب أصرخ فيجيبني من جبله المقدس في سلام أستلقي وأنام ثم أفيق لأن الرب سندي لا أخاف من عشرات الألوف من هؤلاء الذين يحاصرونني قم يا رب خلصني يا إلهي اضرب أعدائي على الفك هشم أسنان الأشرار من عندك يا رب الخلاص وعلى شعبك بركتك مزمور أربعة الرب يدفع عن صفيه ألسنة السوء لكبير المغنين على القيثارة مزمور لداود حين أدعوك أجبني يا إلهي يا حافظ حقي في الضيق والسعتني فتحنم واسمع صلاتي إلى متى تجرحون كرامتي أنتم يا بني البشر إلى متى تحبون الباطل وتسعون وراء الكذب اعلموا أن الرب اختارني لأني أنا تقي الرب يستمع لي إذا صرخت إلي ارتجفوا خوفا ولا تخطأ تكلموا في أعماق قلوبكم وأنتم على مضاجعكم صامتون قربوا ذبائحكم كما يليق وعلى الرب توكلوا ما أكثر الذين يقولون ليتنا نرى الخير فيا رب يا إلهنا ارفع علينا نور وجهك بعثت فرحا في قلبي أين منه فرح الأغنياء لكثرة حنطتهم والخمر في سلام أستلقي وأنام لأنك وحدك يا رب تجعل مسكني آمن مزمور خمسة صلاة رجل يستجير بالله لكبير المغنين على المزمار مزمور لداود أصغي يا رب إلى كلامي وتعرف إلى تنهداتي لصوت استغاثة استمع يا مليكي يا إله إليك أصلي في الصباح باكرا تسمع صوتي وباكرا أتأهب وأنتظر إله أنت لا يسره الشر ولا يجاور أهل السوء المتباهون ليقفون أمامك وتبغد كل من يفعل الإثم تبيد الناطقين بالكذب وتمقط السفاحين الماكرين وأنا بكثرة رحمتك أدخل بيتك يا رب وبخشوع أسجد لك في هيكلك المقدس لكثرة الثائرين علي يا رب كن عادلا وهدني اهدني سواء السبيل ويسر أمامي طريق النجاة بمشهد من الثائرين علي أفواههم لا صدق فيها وبواطنهم تملأها الأهواء حلوقهم قبور مفتوحة وبألسنتهم يتملقون أحكم عليهم يا الله فيسقطون لمعاصيهم أخدعهم لكثرة ذنوبهم ولأنهم تمردوا عليك فيفرحا جميع المحتمين بك وإلى الأبد يرنمون لك تضللهم فيبتهجون بك لأنهم يحبون اسمك بارك الأبرار يا رب وأحطهم برضاك كالدرح مزمور ستة يا رب لا تغضب ولا تحتد لكبير المغنين على القيثارة مزمور لداود لا تغضب يا رب في معاتبتي ولا تحتد إذا أدبتني تحنن يا رب لأني عليل اشفني فعظام تبلة أنا في قلق شديد فإلى متى يا رب تنتظر عد يا الله وخلصني وبرحمتك أفرج عني ففي الموت لا ذكر لك وفي القبر من يحمدك أنا موجع من النواح دموع كل ليلة تفيد فأغمر بها فراشي دعفت عيناي من الكدر وشاختا لكثرة خصومي ابتعدوا يا أيها الأثمة الرب يسمع صوت بكائي الرب يستمع لتضرعي الرب يتقبل صلاتي العار واللعنة لأعدائي والهزيمة لهم في خزيهم مزمور سبعة الله قاد عادل منجاة لداود أنشدها للرب عند سماعه كلام كوش البنياميني يا رب يا إلهي بك احتميت خلصني ومن من يضطهدني نجني لألا يمزقني كالأسد ويفترسني ولا من ينجي إن كنت يا رب يا إلهي أسأت إلى أحد في شيء فلطخت يدي بالجور أو كافأت من سالمني شرا أو سلبت خصومي باطلا فليضطهدني العدو ويلحق بي وليرمني إلى الأرض حيا ويمرغ في التراب كرامتي قم يا رب في غضبك وتغلب على كيد خصومي تعال إلى نجدتي سريعة فأنت أوصيت بالإنصاف واجمع الأمم من حولك واجلس فوقها في الأعالي فأنت يا رب تدين الجميع وأنا صادق ونزيه فأنصفني اقتع يا رب شر الأشرار وعزز مكانة السديقين أنت تمتحن القلوب والأكباد أيها الإله العادل الله ترسل وخلاص للمستقيم القلب الله قاد عادل وإله يتوعد كل يوم على من لا يتوب يسقل سيفه ويحني قوسه ويسدد سهامه يرميه بسلاح مميت ويجعل سهامه ملتهبة الشرير يتمخض بالإثم يحبل بالفساد ويلد الكذب يحفر حفرة ويوسعها وفي الهوة التي صنعها يسقط يرتد فساده على رأسه وعلى نافوخه يقع عنفه أحمد الرب لعدله وأرتل لاسمه العلي لإمام المغنين نشيد القطاف مزمور لداود أيها الرب سيدنا ما أعظم اسمك في كل الأرض تغني جلالك في السماوات أفواه الأطفال والردع تعززت في وجه خصومك وأخرزت العدو والمنتقم أرى السماوات صنع أصابعك والقمر والنجوم التي كونتها فأقول ما الإنسان حتى تذكره ابن آدم حتى تفتقده ولو كنت نقصته عن الملائكة قليلا وبالمجد والكرامة كللته صلطته على أعمال يديك وجعلت كل شيء تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وبهائم البر أيضا وطير السماء وسمك البحر وكلا ما يسير في سبل المياه أيها الرب سيدنا ما أعظم اسمك في كل الأرض مزمور مزمور تسعة الرب ملجأ للمسكين والمقرورين لكبير المغني على صوت العذار مزمور لداود أحمدك يا رب بكل قلبي وأحدث لجميع عجائبك أفرح وأبتهج بك وأرتل لسمك أيها العلي عندما ينهزم أعدائي يسقطون ويبيدون أمامك لأنك تدينني بالإنصاف وعلى عرشك تقدي بالعدل انتهرت الأمم وأهلكت الأشرار ومحوت اسمهم إلى آخر الدهر خراب الأعداء تم إلى الأبد وانهارت مدنهم وطواهم النسيان الرب يجلس إلى الأبد وللقضاء ثبت عرشه ليقضي للعالم بالعدل ويدين الأمم بالاستقامة الرب ملجأ المقرورين وملجأهم في زمن الضيق على الرب يتكل من يعرف اسمه وهو لا يهمل الذين يطلبونه رتل للرب الساكن في صحيون حدث الشعوب بأعماله ينتقم ممن يسفك الدماء ويذكر ولا ينسى سراخ المساكين تحنن يا رب وانظر إلى شقائي على أيدي الذين يبغضونني أبعدني عن أبواب الموت لأهلل في أبواب أرشليم وأخبر مبتهجا بخلاصك الأمم وقعوا في حفرة حفروها وفي شرك أخفوه علقت أرجلهم الرب يعرف بعدالة أحكامه والشرير يعلق بعمل يديه الأشرار يرجعون إلى عالم الأموات وكل أمة تنسى الله البائسون لا ينسون إلى الأبد ورجاء المساكين لا يخيب قم يا رب فلا يتجبر الإنسان ودع الأم ما تحتكم إليك املأ قلوبهم بالخوف يا رب ليعلم أنهم بشر مزمور عشرة الرب ملجأ المساكين يا رب لماذا تقف بعيدا لماذا تتوارى في وقت الضيق الشرير يتباهى ويطلم المسكين فيأخذ بالمكايد التي دبرها الشرير يتهلل بشهوات نفسه ويتفائل بالربح ويستهين بالرب يشمخ بأنفه ولا يسأل عن الله وفي كيده يقول لا إله يحتال في مساعيه كل حين وأحكامك فوق متناول فهمه يستخف بجميع مخاصميه وفي قلبه يقول لا أتزعزع ولا أصاب أبدا بسوء ملء فمه لعنة ومكر وحماقة وتحت لسانه فساد وإثم يجلس في المكامن الضيقة وفي الخفية يقتل البريء تراقب عيناه الضعيف ويكمنوا كالأسد في عرينه يكمنوا ليخطف المساكين يخطفهم ويمسكهم بشركه هكذا يرتمون وهم ضعفاء وينحنون ويسقطون في قبضته ويقول في قلبه نسيني الله وحجب وجهه فلن ينظر قم يا رب وارفع يدك يا الله لا تنسى المساكين لماذا يستهين بك الشرير ويقول في قلبه لا يحاسب لماذا ترى الفساد والبؤس ولا تظهر وتمد يدك عليك يعول كل ضعيف وأنت الذي يعين اليتيم حطم ذراع الفاجر الشرير وامحو شره كأن لم يكن الرب يملك إلى الأبد وتبيد الأمم عن أرضه اسمع آهات المساكين وقو قلوبهم يا رب أصغي بأذنك يا الله لتنصف اليتيم والمقهون فلا يعود يفسد الأرض إنسان نزمور 11 ونحسب أن كل شيء ضاع لكبير المغنين لداود بالرب احتميت فكيف تقولون لي أخرب إلى الجبال كالعصفور لأن الأشرار يحنون القص ويسددون سهامهم في الظلام ليرم كل مستقيم القلب إذن هدمت جميع الأسس فماذا يعمل الأبرار الرب في هيكله المقدس الرب في السماء عرشه عيناه تبصيران بني البشر وبطرفة جفن يمتحنهم الرب يمتحن الأشرار والأبرار ويبغد من يحب العنف يمتر على الأشرار جمرا وكبريتا ويجعل ريح السموم نصيبهم الرب عادل ويحب العدل والمستقيمون يبصيرون وجهه مزمور 12 كلمة الرب في عالم فاسد لكبير المغنين على ثمانية أوتار مزمور لداود خلاصك يا رب فالأتقياء انقطع وزال الأمناء من بني البشر كل واحد يكذب على الآخر وبليسانين وقلبين يكلمه الرب يقطع شفاه المتملقين وألسنة المتكلمين بكبرياء القائلين ألسنتنا تغنينا شفاهنا معنا فمن علينا أقوم الآن يقول الرب لأن المساكين في شقاء والبائسين يئنون ظلما فأمنح الخلاص الذي يشتهون كلام الرب كلام نقي فضة صرف في باطن الأرض تصفت وتكررت سبع مرات حرسنا يا رب وانصرنا على هذا الجيل إلى الأبد فهم أشرار يجلون في كل ناحية فيما الرذيلة ترتفع بين الناس مزمور 13 إلى متى تنساني يا رب لكبير المغنين مزمور لداود إلى متى يا رب تنساني وتحجب وجهك عني إلى متى أحمل الغصة في نفسي والحسرة في قلبي نهارا وليلا وحتى متى ينتصر عدوي علي انظر وأعني أيها الرب إلهي أنر عيني فلا أنام نومة الموت ويقول عدوي تغلبت عليه ويبتهج خصومي بأني زللت وأنا على رحمتك توكلت وقلبي ابتهج بخلاصك للرب أرفع نشيدي لأنه أحسن إلي مزمور 14 المؤمنون وسط عالم فاسد لكبير المغنين لداود قال الجاهل في قلبه لا إله فسدوا ورجسوا بأعمالهم وما من أحد يعمل الخير الرب من السماء يشرف على البشر ليرى هل من عاقل يطلب الله ضلوا كلهم وفسدوا جميعا وما من أحد يعمل الخير كلا ولا واحد ألا يفهم الذين يفعلون الإثم ويأكلون شعبي كما يؤكل الخبز وبالرب ليعترفون أن الرعب يستول عليهم لأن الله معجيل الصديقين يستخفون بهموم المساكين لكن الرب هو الذي يحميهم ليت من صخيون خلاص إسرائيل حين يرد الرب شعبه من السبي يبتهج يعقوب يفرح إسرائيل مزمور خمستعاش متطلبات الله مزمور لداود يا رب من يجاور مسكنك ومن يسكن في جبلك المقدس هو الذي يسلك بنزاه ويصدق في جميع أعماله يتكلم بالحق في قلبه ولا دجل على لسانه لا يسيء إلى أحد بشيء ولا يجلب العار على قريبه أنمام محتقر في عينيه ويكرم من يخاف الرب يحلف ولا يخلف ولو تضرر لا يعتماله بالرب ولا يقبل الرشوة على البريء من يعمل بهذا كله لا يتزعزع أبدا مزمور ستعاش الفرح بالخلاص من الموت دعاء لداود أحرسني الله فبك احتميت أقول للرب أنت سيدي أنت وحدك سعادتي ما أعظم القدسين في الأرض وكل سروري أن أكون معهم كثرت أوجاع المتهافتين وراء آلهة أخرى وأنا لأسكب دم ذبائحها ولا أذكر أسماءها بشفتي الرب منيتي يفرح قلبي ويبتهج كبدي ويستريح جسدي في أمان لا تتركني في عالم الأموات يا الله لألا يرى تقيك الفساد عرفني سبل الحياة واملأني فرحا بحضورك فمن يمينك دوام نعم مزمور 17 دعوتك يا الله صلاة لداود اسمع يا رب الحق وأنصت إلى صيحتي أصغي إلى صلاة يا رب من شفتيني لا تعرفان الغش احكم ببراءتي يا الله فعيناك تريان الصواب لو أنت امتحنت قلبي وتفقدته في الليل واختبرتني لما وجدت بي مدمة ولا هي تخرج من فمي للناس أعمالهم وأما أنا فلزمت كما أوصيت سبيل فرائدك تمسكت بالسير في دروبك فلتحيد عنها خطواتي دعوتك يا الله فاستجب لي أمل أذنك واسمع كلامي اخترتقيك يا رب يا مخلص المحتمين بك من أعدائهم بيمينك احفظني مثل حدقة العين وفي ظل جناحيك استرني من أشرار يسدون طريقي وأعداء ألداء يحجزون علي يغلقون قلوبهم عن الرحمة وأفواههم تنطق بالكبرياء يتبعونني والآن يحيطون بي ونصب عيونهم إلقاء على الأرض هم كالأسد الكامل للإفتراس وكالشبل المتوثب في مكمله قم يا رب في وجوههم واصرعهم ونجني من شرورهم بسيفك هم رجال صنعتهم بيديك ومنحتهم نصيبهم في الحياة وملأت بطونهم من خيرك يشبعون مع بنيهم ويتركون ما يفضل عنهم لبني البنين وأنا في براءتي أعاين وجهك وأشبع في يقضتي من حضورك مزمور 18 شكرا للرب بعد النصر لكبير المغنين لعبد الرب داود أنشد للرب هذا النشيد يوم خلصه من يد كل أعدائه ومن يد شاول أحبك يا رب يا قوتي الرب صخرتي وحصني ومنقذي إلهي وترسي وحصن خلاصي وملجأي دعوت إلى الرب له الحمد فخلصني من أعدائي حبائل الموت اكتنفتني وباغتتني سيول الهلاك حبائل عالم الموت أحاطت بي وأشراك الموت نصبت قدامي في ديقي دعوت الرب وإلى إله صرخت فسمع من هيكله صوتي وبلغ سراخي أذنيه فارتجت الأرض وارتعشت وتزعزعت أسس الجبال ومادت من شدة غضبه تصاعد دخان من أنفه ونار آكلة من فمه وجمر متقد ولهيب أزاح السموات ونزل منها والضباب الكثيف تحت قدميه ركب على كروب وطار وحلق على أجنحة الرياح جعل الظلمة سترا حوله والغيوم الداكنة الممترى مظلته من البريق الذي أمامه تفجرت الغيوم بردا وجمر نار أرعد الرب من السماء وأسمع العلي صوته بردا وجمر نار أرسل السهام فانتشرت والبروق فتطايرت بكثرة أعماق المياه ظهرت وانجلت أسس الكون من انتهارك يا رب من هبوب ريح أنفك أرسل من عليائه فأخذني وانتشلني من المياه الغامرة نجاني من عدو لدود ومن مبغد أقوى مني هاجموني في يوم بليتي فكان الرب مسندي أخرجني إلى الأمان وخلصني لأنه رضي عني كاف أني الرب لصدقي ولبراءة يدي جازان خيرا لزمت ترق الرب وما عصيت إلهي أحكامه كلها أماني وحقوقه لا تبتعد عني كنت نزيها معه وحفظت نفسي من الإثم فجازان خيرا لصدقي ولبراءة يدي أمامه رحيم أنت مع الرحماء وكامل أنت مع الكاملين مع الصالحين تكون صالحة ومع المحتالين تظهر حيلتك تخلص القوم المساكين وتخفض عيون المترفعين الرب يضيء سراجي إله ينير ظلمتي بعونه أقطحم الجيوش وبه أتسلق الأسوار الله طريقه كامل الرب كلامه نقي وترس للمحتمين به لا إله غير الرب ولا خالق سوى إلهنا الله يشدد حيلي ويجعل طريقي آمنا كأرجل الوعول يجعل رجلي فأثبت وأنا في الأعالي يعلم يدي القتال فتلوي ذراعايا قوس النحاس تعطيني ترس الخلاص ويمينك يا رب تساعدني عنايتك تزيدني قوة وتوسع تحت خطواتي فلا تزل قدمان أتبع أعدائي فألحقهم ولا أرتدوا حتى أفنيهم أضربهم فلا يقومون يسقطون تحت قدمي تشدد حيلي على القتال وتصرع تحت القائمين علي تسلمني رقاب أعدائي وأسكت الذين يبغدونني يستغيثون ولا من مغيث ويدعون الرب فلا يستجيب فأسحقهم كالغبار في الريح وأطرحهم كالوحل في الطرقات نجيتني من شعب مخاصم وجعلتني رئيسا للأمم وشعب لم أعرفه يتعبد لي الغرباء يتذللون لي وبآذان سامعة يسمعونني الغرباء تخور عزائمهم ويخرجون من حصونهم مرتعدين حي هو الرب ومبارك خالقي وتعالى الإله مخلصي الله هو الذي ينتقم لي ويخدع الشعوب تحت قدمي ينجيني من جميع أعدائي وينشلني من بين القائمين علي ومن أهل العنف ينقذني لذلك أحمدك يا رب وأرتل لسمك بين الأمم الرب يمنح خلاصا عظيما ويظهر رحمة للملك الذي مسحه لداود وذريته إلى الأبد مزمور 19 مجد الله في الكم شريعة الرب لكبير المغنين مزمور لداود السماوات تنطق بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه فيعلنه النهار للنهار والليل يخبر به الليل بغير قول ولا كلام ولا صوت يسمعه أحد في الأرض كلها بان مقامها وفي أقاص الدنيا زمانها للشمس أقيم مسكن فيها تطل منه كالعروس من خضرها وتبتهج كالجوزاء بقطع شوطها من أقصى السماء شروقها وإلى أقاصيها دورانها ولا شيء يستتر عن حربها شريعة الرب كاملة تنعش النفس وفرائده حق تجعل الغبي حكيما أمر الرب مستقيم يفرح القلب ووصيته صالحة تنير العيون كلام الرب طاهر ثابت إلى الأبد وأحكامه حق وصدق وحدها أشهى من الذهب والإبريز الكثير وأحلى من العسل وقطر الشهاد وأنا عبدك أستنير بها ولي في حفظها ثواب عظيم أزلات من يتبينها يا رب فمن الخطايا المستترة نقني امنع عبدك عن الكبرياء لألا تتصلت علي فأكون منزها عن كل عيب ونقيا من عصية كبيرة وتكون أقوال فمي يا رب وهواجس قلبي مرضية لديك يا خالقي وولي أنت مزمور عشرين صلاة من أجل الملك لكبير المغنين لداود يعينك الرب يوم الضيق يرفعك اسم إله عقوب يرسل لك من مقدسه نصر ويشدد ساعدك من صهيون يذكر جميع تقدماتك ويقبل محرقاتك كلها يعطيك رغبات قلبك ويتمم كل مقاصدك لنرنم فرحا بخلاصك ونرفع الراية باسم إلهنا فالرب سيتمم كل طلباتك الآن عرفت أن الرب يخلص الملك الذي مسحه يعينه من قدس سمائه وبجبروت يمينه يخلصه لهم مركباتهم والخيول ولن اسم الرب إلى هنا نذكره ونسبح له هم يرتمون ويسقطون ونحن نقوم متأهبين يا رب خلص الملك واستجب يوم ندعوك مزمور 21 الابتكال على الرب لكبير المغنين مزمور لداود يا رب تعزز الملك فيفرح تخلصه فيبتهج ابتهاجا أعطيته منية قلبه وما رفضت طلبة شفتي بادرته بفيض من البركات وبتاج من ذهب على رأسه سألك الحياة فأعطيته عمرا يطول مدى الأيام خلصته فعظم مجده وجلالا وبهاءا ألقيت عليه جعلته مباركا إلى الأبد ليشد فرحا أمام وجهك الملك يتوكل على الرب ويرحمه العلي فلا يتزعزع يده تطول أعداءه ويمينه جميع مبغديه يجعلهم كتنور نار حين يتجل وجهه الرب بغضبه يبتلعهم والنار تأكلهم أكلا يبيد نسلهم من الأرض وذريتهم من بين بني البشر عبثا يطالون الملك بسوء ويدبرون له المكايد لأنه يحملهم على الفرار حين يرمي وجوههم بسهامه تعاليت يا رب بعزتك ننشد ونرتل لجبروتك مزمور 22 إلهي إلهي لماذا تركتني لكبير المغنين دعاء الصباح مزمور لداود إلهي إلهي لماذا تركتني وامتنعت عن نجدتي وسماع أنيني في النهار أدعو فلا تجيب وفي الليل فلا تحرك ساكنا وأنت القدوس على عرشك يهلل لك بن إسرائيل عليك توكل آباؤنا عليك توكلوا فنجوا إليك صرخوا فأنقذتهم وعليك اعتمدوا فما خابوا أنا دودة لا إنسان يعيرني البشر وينبذني الشعب كل من يراني يستهزئ بي يقلب شفتيه ويهز رأسه ويقول توكل على الرب فلينجه وينقذه إن كان يرضى عنه أنت أخرجتني من الرحم وطمأنتني على تدي أمي فأنا من الرحم محسوب عليك ومن بطن أمي أنت إلهي اغتربت ديق ولا نصير لي فلا تتباعد عني أشداء كثيرون يطوقوني كثيران باشان يحيطون بي فغيرين أفواههم علي كأسد مفترس مزمجر كالماء سالت قواي وتفككت جميع عظامي صار قلبي مثل الشمع يذوب في داخل صدري يبست كالخزف قوتي ولسان لسق بحلقي وإلى تراب الموت أنزلتني الكلاب يحيطون بي زمرة من الأشرار يحاصرونني أوثق يدي ورشلي ومن الهزالي أعدوا عظام وهم ينظرون ويتفرسون في يقتسمون ثياب بينهم وعلى لباس يقترعون وأنت يا رب لا تتباعد يا إلهي أسرع إلى نجدتي أنقذني من السيف يا رب ومن أيدي هؤلاء الكلاب خلصني من أفواه الأسود ومن قرون بقر الوحش أعني سأخبر باسمك إخوتي وبين الجماعة أهلل لك هلل للرب يا خائفيه مجدوه يا ذرية يعقوب استجير به يا ذرية إسرائيل لأنه لا ينبذ المساكين ولا يستهين أبدا بعنائهم لا يحجب وجهه عنهم ويسمع إن صرخ إليه أهلل لك في المجامع يا رب وأوفي بنذور أمام أدقيائك سيأكل المساكين ويشبعون ويهلل للرب طالبوه فتحيا قلوبهم إلى الأبد جميع الأمم تتذكر الرب وترجع إليه من أقاس الأرض أمام وجهه تسجد جميع الشعوب لأن الملك للرب سيد الأمم أغنياء الأرض يسجدون له وأمامه يرتم العائدون إلى التراب أما أنا فله وحده أحيا ذرية أيضا ستعبد الرب والأجيال الآتية ستخبر عنه وتحدث الشعب الذي سيولد بما تم على يده من خلاص مزمور 23 الرب راعية مزمور لداود الرب راعية فلا يعوزني شيء في مراع خضر يريحني ومياها هادئة يريدني ينعش نفسي يهديني سبل الحق من أجل اسمه لو سرت في وادي ظل الموت لا أخاف شرا لأنك أنت معي عصاك وعكازك هما يعزيانني تهيئ قدامي مائدة تجاه خصومي وتدهن بالطيب رأسي وكأسي رويا الخير والرحمة يتبعانني كل أيام حياتي وأسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام مزمور 24 دخول الرب إلى هيكله مزمور لداود للرب الأرض وما عليها الدنيا والمقيمون بها على البحار أسسها وعلى المياه ثبت أركانها من يصعد إلى جبل الرب ويقف في مقامه المقدس هو النقي اليدين الطاهر القلب الذي لا يميل إلى السوء ولا يحلف يمينا كاذبا ينال بركة من عند الرب وعدلا من الله مخلصه هكذا يكون من يطلب الرب من يلتمس وجهك يا إله يعقوب ارفع رؤوسك أيتها الأبواب وارتفع أيتها المداخل الأبدية فيدخل ملك المجد من هذا ملك المجد هو الرب العزيز الجبار الرب الجبار في القتال ارفع رؤوسك أيتها الأبواب وارتفع أيتها المداخل الأبدية فيدخل ملك المجد من هذا ملك المجد الرب القدير هو ملك المجد مزمور خمس عشرين الرب يحمي المضطهد ويعلمه لداود إليك يا رب إلهي أبتهل عليك توكلت فلا أخزى ولا يشمت بأعدائي كل من يرجوك لا يخزى بل يخزى الغادرون باطلة يا رب عرفني طرقك وسبلك علمني بحقك اهدني وعلمني أنت الله مخلصي وإياك أرجو نهارا وليلا أذكر رأفتك ومراحمك فهي يا رب منذ الأزل لا تذكر معاصي وخطايا صباي بل برحمتك اذكرني لأنك يا رب صالح الرب صالح ومستقيم ويرشد الخاطئين في الطريق يهدي الودعاء بأحكامه ويعلم المساكين ويعلم المساكين ترقه سبل الرب رحمة وحق لمن يحفظ عهده وفرائضه من أجل اسمك يا رب اغفر ذنوب الكثير من خاف الرب أراه أي طريق يختار فتنعم نفسه بالخير ونسله يرث الأرض الرب يرشد أدقياءه ولهم يعلن عهده عناي إلى الرب كل حين فهو يخرج من الشرك رجلي تحنن يا رب والتفت إلي لأني وحيد ومسكين فرج الديق عن قلبي ومن سوء الحال أخرجني انظر إلى عنائي وتعبي واغفر جميع خطيائي ها أعدائي كثر وبحماسة يبغدونني نجني واحفظ حياتي بك احتميت فلم أخزى تشفع لي نزاهتي واستقامتي وأنت يا رب رجائي افتدي بني إسرائيل يا الله من جميع ديقاتهم مزمور 26 الرب عون الأبرياء لداود أنصفني يا رب لنزاهة سلوكي عليك توكلت فلا أتزعزع امتحني يا رب وجربني واختبر أعماق قلبي رحمتك أمام عيني وفي حقق سلكت لا أجالس المنافقين ومع الماكرين لا أدخل أبغد أهل السوء ولا أجالس الأشرار أغسل يدي فأطهر وأطوف يا رب بمذبحك لأرفع صوت الحمد وأحدث بجميع عجائبك أحب بيتا تحل فيه ومقاما يسكن فيه مجدك لا تجمعني مع الخاطئين ولا مع سفكي الدماء والذين أعمالهم مذمومة ويمينهم امتلأت رشوة وأنا في النزاهة أسلك فافتدني وتحنن علي لتقف قدماي على أرض آمنة وفي المجامع أبارك الرب مزمور 27 الرب نور وخلاص لشعبه لداود الرب نور وخلاصي فممن أخاف الرب حصن حياتي فممن أرتعب إذا هاجمني أهل السوء أعداء والذين يضايقونني ليأكل لحمك الوحوش يعثرون ويسقطون جميعا وإذا اصطف علي جيش فلا يخاف قلبي وإن قامت علي حرب فأنا أبقى مطمئنة لي طلبة من الرب ولا ألتمس سواها أن أقيم في بيت الرب جميع أيام حياتي حتى أعاين نعيم الرب وأتأمل في هيكله هناك يضللني يوم السوء ويسترني بستر مسكنه وعلى صخرة يرفعني والآن يرتفع رأسي فوق أعداء حولي وأذبح في هيكل الرب ذبائح هتاف له وأنشد وأرتل لسمه اسمع يا رب صوت دعائي وتحنن واستجب لي قلت التمس وجهي فقلت وجهك يا رب ألتمس لا تحجب وجهك عني ولا تصد بغضب عبدك كنت نصيري فلا تنبذني ولا تتركني الله مخلصي إن تركني أبي وأمي فأنت يا رب تقبلني أرني يا رب طريق النجاة من هؤلاء الثائرين علي ويسر لي سبيلي لا تسلمني إلى خصومي إلى أعداء يقاومونني باطلا وصدورهم تنفث الظلم أنا مؤمن بأن أرى جود الرب في أرض الأحياء ليكن رجاؤك بالرب تشدد وليتشجع قلبك وليكن رجاؤك بالرب مزمور 28 صلاة إنسان قريب من الموت لداود إليك يا رب أصرخ يا خالقي لا تسكت عني إن أنت تحاشيتني أصيرك الهابطين في القبر استمع إلى تضرعي حين أستغيث رافعا يدي إلى محرابك المقدس لا تجمعني مع الأشرار مع الذين يفعلون الإثم يكلمون أصحابهم بالسلام وفي قلوبهم يكمن الشر جازهم شرا على أفعالهم على ما يعملون من السيئات جازهم على ما صنعت أيديهم وعاملهم بما يستحقون هم لا يفهمون أعمالك يا رب ولا ما أبدعت يداك لذلك تهرسهم هرسا يا رب ولا تقيم لهم قائمة تبارك الرب لأنه يستمع إلى صوتي تضرعي الرب عزتي وترسي وعليه توكل قلبي نصرني فابتهج قلبي وبنشيد أحمده الرب عزة لشعبه وحسن خلاص للملك الذي مسحه خلص شعبك بارك ميراثك وارعهم وارفعهم إلى الأبد مزمور تسع وعشرين صوت الرب كالرعد مزمور لداود قدموا للرب يا أبناء الله قدموا للرب مجداً وعزة قدموا للرب مجداً لاسمه سجدوا للرب في بهاء قدسه صوت الرب على المياه إله المجد أرعد الرب على المياه الكثير صوت الرب عظيم القوة صوت الرب بهاء كله صوت الرب يكسر الأرز يكسر الرب أرز لبنان يجعل لبنان يقفز كالعجل وحرمونك ولد الثور الوحشي صوت الرب يقدح لهيب نار صوت الرب يزلزل البرية يزلزل الرب برية قادش صوت الرب يهز الأشجار يعرر الرب أشجار الغاب كل من في هيكله يهتف المجد لك يا الله الرب يجلس على الطوفان يجلس ملكاً إلى الأبد الرب يمنح شعبه العزة الرب يبارك شعبه بالسلام مزمور ثلاثين يا رب أعدت إلي الحياة مزمور لداود نشيد لتدشين البيت أعظمك يا رب لأنك نشلتني وحرمت أعداء الشمات بي استغذت بك فشفيتني أيها الرب إلهي أصعدتني من أعماق عالم الأموات وأحييتني من بين الهابطين في القبر رتلوا للرب يا أتقياء واحمدوا ذكره المقدس غضبوا الرب لحظة ورضاه طول الحياة إذا أبكان في المساء فمع الصباح أرنم فرحاً يا رب أقول في طمأنينتي لا أتزعزع إلى الأبد برضاك وقفت منيعاً كالجبل وحين حجبت وجهك ابتعبت إليك يا رب أصرخ وإليك يا إلهي أتضرع أي نفع لك من موت من هبوط إلى الهاوية فهل التراب يسبح بحمدك ويحدث فيخبر بحقك فاستمع يا رب وتحنن وكن يا رب نصيري حول نواحي إلى رقص ومسوحي إلى ثياب الفرح لأرتل لك ولا أسكت أيها الرب إلهي إلى الأبد أحمدك مزمور وحدة وثلاثين الرب ملجأ لكبير المغنين مزمور لداود بك يا رب احتميت فلن أخزى إلى الأبد بعدلك نجني أمل إلي أذنك وأنقذني يا رب سريعا كن صخرة ملجأ لي وحصنا حصينا لخلاصي أنت قلعة وحصني هديني لأجل اسمك وأرشدني أخرجني من فخ تمروه لي لأنك أنت ملجأي في يديك أستودع روحي فافدني يا رب يا إله الحق أبغد المتمسكين بالأباطيل وعليك يا رب أتوكل أبتهج وأفرح برحمتك يا من نظرت إلى عنائي وعرفت ما أديق حالي فما أوقعتني في يد العدو بل في الأمان ثبت قدمي تحنن يا رب فأنا في ديق ضعفت عينايا من الكدر وروحي وجسدي كله تفن حياتي بالحسرة وأعوام كلها بالنواح في عنائي خارت قواي وكادت تبل عظامي صرت عارا عند خصومي بل حتى عند جيراني وشيئا مرعبا لمن يعرفني من يراني في الشارع يهرب مني نسيتني القلوب كميت وصرت كإناء منبوذ أسمع المذم من كثيرين والهول أحاط بي تآمر علي جميعا وعزموا على الفتك بي عليك يا رب توكلت أقول إله أنت في يدك أيام فنجني من أعداء والذين يضطهدونني أنر بوجهك على عبدك وخلص حياتي برحمتك دعوتك يا رب فلن أخزى بل يخزى الأشرار ويسكتون كجميع الهابطين إلى عالم الأموات أخرس شفاه الكذب الناتقى على الصديق بكبرياء ما أعظم جودك يا رب تحفظه لمن يخافونك وتمنحه لمن يحتمون بك بمشهد من جميع البشر تسترهم بستر وجهك من مكايد الآخرين وتصونهم يا رب بذلالك من اتهام الألسناء تبارك الرب لأنه جعلني برحمته العجيبة كمدينة محصنة كنت أقول في ابتعاد عنك إن قطعت من أمام عينيك لكنك سمعت صوت تضرعي عندما سرخت إليك أحب الرب يا جميع أتقيائه لأن الرب ينصر الأمناء له ويخذل المتكبرين عليه تشجعوا وقووا قلوبكم يا جميع الذين يرجون الرب أزمور تنير الثلاثين إله العهد يغفر قصيدة لداود هنيئا لمن نسيت معصيته وسترت له خطيئته ولمن لا يحاسبه الرب على ما ارتكبه من إثم ولمن لا يكون في قلبه غش حين سكت بليت عظامي من الأنين نهارا وليلا نهارا وليلا ثقلت يدك علي ونظارتي جفت كما من حر الصيف لذلك اعترفت لك بخطيئتي وما كتمت إثم عنك قلت اعترف للرب بمعاصية فينس إثمي وخطيئتي يصل إليك الأطقياء وقت الشدة فلا يبلغ إليهم غمر المياه الغزيرة تسترني وتنصرني في الضيق وبحبل النجاة تنشلني تقول أعلمك وأريك الطريق وأرشدك وعين عليك فلا تكون كالفرس والبغلي بلا فهم تكبحه بلجام ورسن فليقترب أحزان الشرير كثيرة والمتكل على الرب تشمله الرحمة افرحوا بالرب وابتهجوا أيها الصديقون ورنموا يا جميع مستقيمي القلوب مزمور 33 الرب سيد الكون والتاريخ رنموا للرب أيها الصديقون فالتهليل يليق بأهل الاستقامة احمدوا الرب بالكنارة وبعود من عشرة أوتار رتلوا له أنشدوا له نشيدا جديدا وأحسنوا التنغيم مع الهتاف كلم الرب مستقيم وكل أفعاله حق يحب العدل والإنصاف ومن رحمته تمتلئ الأرض بكلمته صنعت السماوات وبنسمة من فمه كل أفلاكها يكون مياه البحر كالتل ويجعل الأعماق مستودعا للغمر خاف الرب يا كل الأرض استجير به يا كل أهل الدنيا لأنه قال فكان كل شيء وأوصف ثبت كل كائن الرب يبطل مشورة الأمم ويقاوم متنويه الشعوب مشورته تثبت إلى الأبد ونيات قلبه إلى جيل بعد جيل أنيئا لأمة إلهها الرب لشعب اختاره ميراثا له الرب ينظر من السماء فيرى جميع بني البشر يراقب من موضع سكناه جميع المقيمين في الأرض يتصور ما في قلوبهم ويتبين أعمالهم كلها الملك لا يخلص بكثرة جيشه ولا ينقذ الجبار عظيم قوته الخيل لا تقود إلى الخلاص وبشدة عزيمتها لا تنجي عين الرب على خائفيه على الذين يرجون رحمته لينقذ نفوسهم من الموت ويبقي على حياتهم في الجوة نفوسنا تنتظر الرب فهو نصير وترسل لنا به تفرح قلوبنا وعلى اسمه القدوس توكلنا فلتكن يا رب رحمتك علينا على قدري ما رجوناك نزمور أربعة وثلاثين الرب نجاني من مخه فيه لداود عندما تظاهر بالجنون أمام أبي مالك فطرده أبارك الرب في كل حين وعلى الدوام يهلل له فمي تهلل نفسي للرب فيسمع المساكين ويفرحوه عظموا الرب معي ولنرفع اسمه وحده طلبت الرب فاستجاب لي ومن كل مخاوفي نجاني انظروا إليه واستنيروا ولا يعل وجوهكم خجل المسكين يدعو فيسمع الرب ويخلصه من جميع ديقاته ملاك الرب حول أتقيائه يحن عليهم ويخلصهم ذوك تروا ما أتيب الرب هنيئا لمن يحتمي به خافوا الرب يقدسي فخائفوه لا يعوزهم شيء الكافرون يحتاجون ويجوعون ومن يطلب الرب لا يعوزه خير تعالوا أيها البنون واستمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب يا من يحرص على الحياة ويحب كثرة الأيام ليرى خيره صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش تجنب الشر وعمل الخير والتمس السلام وسعى وراءه عينا الرب على الصديقين وأذناه تسمعان نداءهم الرب يواجه من يفعل الشر ليقطع من الأرض ذكرهم يصرح الصديقون فيسمع الرب وينقذهم من جميع ديقاتهم الرب قريب من منكسري الخلوب ويخلص المنسحقين في الروح الإساءات إلى الصديقين كثيرة ومن جميعها ينقذهم الرب يحفظ عظامهم كلها فلا ينكسر منها واحد مساوئ الشرير تميته ومن يبغض الصديقين يعاقب الرب يفتدي نفوس عابديه ولا يعاقب من يحتم به مزمور 35 الرب يدافع عن الأبرياء لداود خاصم يا رب من يخاصمني وقاتل الذين يقاتلونني أمسك ترسا ودرعا وقم إلى نجدتي برمحك صد من يطاردني وقل لي أنا خلاصك الخزي والهوان لمن يطلب حياتي والهزيمة والخجل لمن ينوي لي شرا وليكون كتبني في وجه الريح حين يدحرهم ملاك الرب وليكن طريقهم مظلما زلقا حين يطردهم ملاك الرب بلا سبب أخفوا لي شركا وبلا سبب حفروا حفرة لي يأتيهم الشر وهم لا يعرفون ويصطادهم الشرك الذي أخفوه وفي الحفرة نفسها يسقطون أما أنا فأبتهج بالرب وأن شرح لأنه خلصني عظام جميعها تقول من مثلك أيها الرب ينقذ المساكين البائسين من سالبيهم الأقوى منهم يقوم أعدائي ويسألونني بحماسة عما لا أعلم يجازونني عن الخير شرا فمنهم يا ويح نفسي وأنا عندما مرض كان لباسي مسحا وأنهكت بالصوم نفسي فكانت صلاتي ترجع إلى حضني كصديق بل كأخ سلكت معهم وكأم في الحداد وانحنيت حزنا زللت فشمت وتجمع علي تجمعوا شامتين ولم يتركوني ونكأوا جراحي ولم يكفوا في عقوقهم هزئوا بي وصر أسنانهم علي يا رب إلى متى تنظر ولا تسترد من شرورهم نفسي ومن هؤلاء الكافرين حياتي فأحمدك في الجموع الكبيرة وفي شعب عظيم أهلل لك يا رب لا تدع أعداء يشمتون بي باطلا ولا الذين يبغدونني بلا سبب يتغامزون بالعين علي هم لا يتكلمون بالسلام وينسبون إلى ودعاء الأرض كلام المكر فغروا أفواههم علي وقالوا ها ها رأت عيوننا ما حل به رأيت يا رب فلا تسكت يا سيد لا تبتعد عني أفق واستيقذ يا إلهي واحكم لي يا رب في دعواي أنصفني بعدلك يا رب يا إلهي فلا يشمت بي ويقول في قلوبهم نلنا منانا أو يقول هذا ما تمنينا الخزي والخجل للشامتين بنكبتي وليلبس العار والهوان المتكبرون علي يرنم ويفرح كل من يريد حقي ويقول كل حين ما أعظم الرب لأنه يسر بسلامة عبده فيلهج لسان بعدلك ونهارا وليلا يهلل لك مزمور ستة وثلاثين في الرب ملء الحياة لكبير المغنين لعبد الرب داود في أعماق قلب الشرير تهمس المعصية لا تضع مخافة الله أمام عينيك فيحل ذلك في نظره ويجد إثمه أهلا للمديح كلام فمه إثم وغش ويهمل التعقل والخير يهيئ الإثم على مرجعه ويقف في طريق لا تصلح ولا يرفض أن يفعل الشر يا رب إلى السموات رحمتك وإلى الغيوم أمانتك عدلك مثل الجبال الشامخة وأحكامك يا رب غمر عظيم وأنت تخلص البشر والبهائم ما أكرم رحمتك يا الله في ظل جناحيك يحتم البشر من دسم بيتك يشبعون ومن نهر نعمك تسقيهم ينبوع الحياة عندك وبنورك نعاين النور أدم لعارفيك رحمتك وعدلك للمستقيمي القلوب لا قربتني قدم المتكبر ولا بعدتني عنك يد الشرير هناك يسقط كل من يفعل الإثم يرتمي ولا قيام له مزمور 37 مصير أهل السوق لداود لا تغر من أهل السوق ولا تحسد الذين يجورون فهم ينقطعون سريعا كالحشيش ويذبلون كالعشب الأخضر توكل على الرب واعمل الخير تسكن الأرض ويحفظك الأمان توكل على الرب فيعطيك ما يطلبه قلبك سلم إلى الرب أمرك واتكل عليه وهو يدبر يعلنك النور صدقك ومثل الظهيرة براءتك انتظر الرب واصبر له لا تغر من الناجح في طريقه من الذي يذبر المكايد تجنب الغضب وابتعد عن الغيظ ولا تحسد من يفعل الشر فالأشرار يقطعهم الرب والذين يرجونه يرثون الأرض ما أسرع ما يزول الشرير تتبين مكانه فليكون أما الودعاء فيرثون الأرض وينعمون في سلام عميم الشرير يذم الصديق ويصر أسنانه عليه لكن الرب يضحك على الشرير ويرأن يومه آت الأشرار يستلون سيوفهم ليذبح السالك سواء السبيل يسددون سهام قسيهم ليصرع المسكين والبائس لكن سيوفهم ترتد إلى قلوبهم وقسيهم لا بد أن تنكسر القليل الذي يملكه الصديقون خير من ثروة جميع الأشرار سواعد الأشرار تنكسر والصديقون يسندهم الرب الرب يصون حياة الأبرار وميراثهم يبقى إلى الأبد لا يخزون في زمن السوب وفي أيام الجوع يشبعون أما الأشرار وأعداء الرب فيبيدون كنظرة المراعي ومثل الدخان يضبح اللون الشرير يستقرد ولا يفي أما الصديق فيتحنن ويعطي المباركون من الرب يرثون الأرض والملعونون منه ينقطعون الرب يسير خطوات الإنسان ويثبته ويحفظه في الطريق إذا سقط فلا ينصرع لأن الرب يسنده بيده كنت صبياً والآن شخت وما رأيت الصديق يهمل ولا ذرية له تلتمس خبزاً يتحنن طول أيامه ويقرد وذريته مباركة تجنب الشر وعمل الخير تسكن الأرض إلى الأبد الرب يحب الإنصاف ولا يتخلى عن أتقيائه بل إلى الأبد يحرسهم لكنه يعاقب الآخرين ويقطع ذرية الأشرار أما الصديقون فيرثون الأرض ويسكنونها إلى الأبد فم الصديق يلهج بالحكمة ولسانه ينطق بالإنصاف شريعة إلهه في قلبه فلا يزل في سيره الشرير يراقب الصديق ويحاول جاهداً أن يميته لكن الرب لا يتركه في يده ولا يدان أمام القضاء تقوى بالرب واحفظ طريقه فيرفع قدرك لترث الأرض وترى الأشرار ينقطعهم رأيت الشرير في طغيانه متعالياً مثل أرز لبنان ثم عبرت فلم يكن هناك وبحثت عنه فما وجدته لاحظ الأبرار وانظر المستقمين فلأهل السلام آخرة تبقى أما العصات فيدمرون جميعاً ونسل الأشرار ينقطع من الرب خلاص الصديقين وهو حصن لهم في الضيق ينصرهم الرب وينجيهم ينجيهم من الأشرار ويخلصهم لأنهم به يحتمون مزمور 38 صلاة مريد يقر بذنبه مزمور لداود للتذكير لا تغضب يا رب في معاتبتي ولا تحتد إذا أدبتني سهامك نشبت في ويدك ثقلت علي جسدي غير معافة لأنك غضبت وعظامي غير سليمة لأني خطئت آثامي عبرت فوق رأسي كحمل أثقل مما أحتمل جراحي أنتنت وقيحت يا رب بسبب حماقتي انحنيت والتويت كثيرا وأمشي بالحداد نهاراً وليلا خاصرتا يمتلأتا احتراقاً وجسدي لا عافية فيه خائر ومنسحق كثيراً وأئن من زفير قلبي يا رب أمامك كل رغباتي وانواحي لا أخفيه عنك قلبي خافق وقوتي فارقتني ونور عيني لم يبق معي أحبائي وأصحابي تنحوا عن نكبتي وأقاربي وقفوا بعيداً عني طالبوا حياتي نصبوا لي فخاً والساعون إلى أذيتي يتحدثون بسقوتي ويلهجون بالمكايد نهاراً وليلاً وأنا كأصمى لا يسمع وكأخرسى لا يفتح فمه كأني إنسان لا سمع له ولا في فمه عتاب رجاء أنت يا رب فاستجب لي يا إلهي لا تدعهم يشمتون بي ويبتهجون بأنمالة قدماي أنا قريب من السقوط وكآبة معي كل حين آثامي أنا أخبر بها وخطيئتي هي التي تقلخني عدائي بلا سبب عظم وكثر المبغدون لي باطلة يجازونني عن الخير بالشر ويقاومونني لأني أتبع الخير يا رب لا تتركني وحيداً يا إلهي لا تتباعد عني أسرع إلى نجدتي يا رب فبك أنت خلاصي مزمور تسعة وثلاثين حياة عابرة لكبير المغنين تلحين يدثون مزمور لداود قلت أنتبهوا في سلوكي لألا يخطأ لساني وأضعوا لفمي لجامة ما دام الشرير أمامي تألمت جداً وسكت وتحاشيت الكلام فزادت كآبتي توهج قلبي في داخلي واتقدت في جسدي نار عرفني يا رب آخرتي وكم تطول أيامي فأعرف كم أنا باقل جعلت أيام أشبارا وبقائيك لا شيء أمامك فالإنسان يتلاشك النسمة يروح ويجيء كالظل باطلاً يخزن الثروة فهو لا يعرف من سيحوزها والآن يا رب ماذا أرجو وأنت رجاء كله أنقذني من جميع معاصية ولا تدعي الجهال يعيرونني تألمت ولم أفتح فمي لأنك أنت فعلت ما بي ارفع ضربتك عني فمن جور يدك فنيت تعاتب على الإثم فتؤدب الإنسان وتتلف كالعث مشتهى وما الإنسان إلا نفخة ريح استمع صلاة يا رب وأمل أذنك إلى صراخي لا تسكت عن دموعي أنا غريب عندك ونزيل كجميع أبائي واسع لي فأن شرح قبل أن أمضي ولا أكون مزمور أربعين شكر واستغاثة لكبير المغنين مزمور لداود رجوت الرب كثيرا فما لإلي وسمع صراخي أصعدني من جب الهلاك ومن مستنقع الطين انتشلني أقام على الصخرة قدمي وثبت لي خطواتي لقنني نشيدا جديدا نشيد تهليل إلهنا يرى الكثيرون هذا فيخافون وعلى الرب يتوكلون هنيئا لمن يتوكل على الرب ولا يداري التغاة الكاذبين ما أكثر عجائبك لنا وتدابيرك أيها الرب يا من لا شبيه له كيف لي أن أحدث بها فهي أعظم من أن تحصى بذبيحة وتقدم لا تسر ومحرقة وذبيحة خطيئة لا تطلب لكن أذنان مفتحتان وهبتني فقلت ها أنا آتي أما كتب علي في طي الكتاب أن أعمل ما يرضيك يا إلهي في هذا ما سرتي يا رب ففي صميم قلبي شريعتك بشرت بعدلك في الجموع الكبيرة وما أطبقت شفتي وأنت يا رب تعرف ولا كتمت عدلك في قلبي بل بأمانتك وخلاصك تحدثت وما أخفيت رحمتك وحقك يا رب في الجموع الكبيرة لا تمنع يا رب رحمتك عني فرحمتك وأمانتك دوما ينصراني أحاطت بي شرور لا تحصى ولحقت بآثامي فلا أبصر فهي أكثر من شعر رأسي وها قلبي يا رب تركني اقبل يا رب أن تنجيني وأن تأتي سريعا إلى نجدتي الخزي والعار لمن يطلب هلاكي والهزيمة والهوان لمن يريد الشردي وليرتدى على أعقابهم خزيا القائلون لي فينشرح صدر كل من يطلبك ويفرح بك كل من يحب خلاصك ويهتف كل حين ما أعظم الرب أنا مسكين وبائس لكنك يا رب تهتم بي نصيري ومنقذ أنت فلا تتأخر يا إلهي مزمور 41 الرب مخلص المرضى لكبير المغني مزمور لداود هنيئا لمن يراعي المسكين ففي يوم السوء ينجيه الرب يحرسه ويطيل حياته ويجعله هانئا في الأرض ولا يسلمه إلى أعدائه يساعده على فراش المرض ويبدل أسقامه قوة قلت يا رب تحنن واشفني خطئت إليك أعدائي يتكلمون بالشرق قائلين متى يموت ويبيد اسمه يدخلون ليروني فيكذبون علي وفي قلوبهم يتجمع الإثم وحين يخرجون يدبرون المكايد يبغدونني ويتهامسون علي وجميعهم يظنون السوء بي يقولون داء عضال يدايقه وإذا اتجع لا يعود يخوم حتى صديقي الذي وثقت به وأكل خبزي انقلب علي وأنت يا رب تحنن علي وأقمني معافى لأجازيهم فأعرف أنك ترد عني وأن عدوي لا يروعني وأنك تسندني لنزاهتي وتبقيني على الدوام أمامك مباركنا الرب إله إسرائيل من الأزل إلى الأبد آمين ثم آمين مزمور 42 كما يشتاق الإيل لكبير المغنين قصيدة لبني قورح كما يشتاق الإيل إلى مجار المياه كذلك تشتاق نفس إليك يا الله إليك إلى الإله الحي عطشت نفسي فمتى أجيء وأرى وجه الله دموع خبزي نهارا وليلا ويقال لي كل يوم أين إلهك أتذكروا فتذوب نفسي كيف كنت أعبر مع الجموع في موكب نحو بيت الله أقودهم بصوت الترنيم والحمد وبالهتافي كأنهم في عيد لماذا تكتئبين يا نفسي؟ لماذا تأنين في داخلي؟ ارتجي الله لأني سأحمده بعد مخلص هو وإلهي نفسي تكتئب فأذكرك من حرمون وأرض الأردن ومن مسعر الجبل الصغير الغمر يشكو الغمر سقوط أمطارك أمواجك وتياراتك عبرت علي في النهار يضيء الرب رحمته وفي الليل أنشد وأصلي للإله الحي أقول لله خالقي لماذا نسيتني؟ ألأمشي بالحداد من اضطهاد العدو؟ ترددت عظامي فعيرني خصومي ونهارا وليلا يقولون أين إلهك؟ لماذا تكتئبين يا نفسي؟ لماذا تأنين في داخلي؟ ارتجي الله لأني سأحمده بعد مخلصي هو وإلهي مزمور 43 لماذا تكتئبين يا نفسي؟ خاصمي الله من يخاصمني وأنصفني من قوم لا يرحمون ومن أهل المكر والجور نجني إلهي وحصني أنت لماذا خذلتني؟ ألأمشي بالحداد من اضطهاد العدو؟ أرسل نورك وحقك ليهدياني ليقودان إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك فأدخلا إلى مذبحك يا الله يا إله فرحي وابتهاجي وبالك النارة أحمدك يا الله إلهي لماذا تكتئبين يا نفسي؟ لماذا تأنين في داخلي؟ ارتجي الله لأني سأحمده بعد مخلصي هو وإلهي مزمور أربع أربعين صرخة شعب الله في الضيق لكبير المغنين لبني قورح قصيدة بآذاننا سمعنا يا الله آباؤنا هم الذين أخبرونا بجميع الأعمال التي عملت في أيامهم في الأيام القديمة بيدك اقتلعت أمما وغرستهم وأتلفت شعوبا وأنميتهم فما بسيوفهم ورث الأرض ولا بسواعدهم نال الخلاص بل بيمينك وساعدك ونور وجهك لأنك رضيت يا رب عنهم ملك أنت يا الله فأمر بخلاص بني عقوب بك أنت نصد خصومنا وباسمك ندوس القائمين علينا على قوسي لا أتكل وسيفي لا يخلصني أنت خلصتنا من خصومنا وأخزيت الذين يبغدوننا فنحن على الدوام نهلل لك ونحمد إلى الأبد اسمك لكنك اليوم خذلتنا وأهنتنا ولا تخرج للقتال مع جيوشنا تردنا إلى الوراء عن خصومنا فيأخذ الغنائم مبغدونا تجعلنا كالغنم مأكلا وتشتتنا بين الأمم تبيع شعبك بلا مال وما استفدت من ثمنهم تجعلنا عارا لجيراننا وهزءا وأضحوكة لمن حولنا تجعلنا مثلا في الأمم وهزة رأس في الشعوب هوان أمام نهارا وليلا والخزي يكس وجهي من كلام المعيرين الشاتمين ومن كل عدو منتقم هذا كله وقع علينا وما نسيناك ولا خن عهدك قلوبنا لم ترتد إلى الوراء ولا مالت خطواتنا عن سبيلك فلماذا سحقتنا في القفر وكسوتنا بذلال الموت إن نسينا اسم إلهنا أو بسطنا أكفنا لإله غريب أفلا يكشف الله ذلك لأنه يعرف خفايا القلوب من أجلك نقتل على الدوام ونحسب مثل غنم للدبح أفق لماذا تنام يا رب انهض لا تخذلنا إلى الأبد لماذا تحجب وجهك عنا وتنسى منعاني من الضيق نفوسنا تمرغت في التراب وبطوننا لسقت بالأرض فقم لنصرتنا يا رب وافدنا من أجل رحمتك مزمور خمس أربعين زواج الملك لكبير المغنين على ستة أوتار قصيدة لبن قورح نشيد مودة قلبي يفيد بكلام طيب ولساني كقلم كاتب ماهر حين أنشد للملك أبياتي أنت أبهى من بني البشر والنعمة انسكبت على شفتيك فباركك الله إلى الأبد تقلد سيفك على فخدك أيها الجبار في جلالك وبهائك واركب إلى النصر في زينة مقدسة دفاعا عن الحق والعدل فتربح يمينك المعارك سهامك المسنون أيها الملك تخترق قلوب أعدائك والشعوب تحتك يسقطون عرشك الإلهي يبقى إلى الأبد وصولجان الاستقامة صولجان ملكك تحب الحق وتكره الشر لذلك مسحك الله ملكا بزيت الابتهاج دون رفاقك عبير المر واللبان في ثيابك وفي قصور العاج تطربك الأوتار الملكة بنت الملوك عن يمينك وقفت في وقار بذهب أفير اسمعي يا ابنتي انظري وأميل أذنك انسي شعبك وبيت أبيك فيشتهي الملك جمالك هو سيدك فاسجد له بنت صورة أغنى مدن الأرض تستعطف بالهدايا وجهك المجد لبنت الملك في خضرها فمن نسيج الذهب ملابسها بثوب مطرز تزف إلى الملك وتتبعها العذار وصيفاتها وهن يقدمنها إليه يزففنها بفرح وابتهاج ويدخلنها قصره الملكي عرش آبائك يكون لبنيك تقيمهم رؤساء في كل الأرض سأذكر اسمك جيلا بعد جيل فتحمدك الشعوب مدى الدهر مزمور 51 خاطئ يطلب المغفرة وتجديد القلب لكبير المغنين مزمور لداود عندما جاء هنا ثاني النبي لأنه دخل على بيت شبا ارحمني يا الله برحمتك وبكثرة رأفتك أمح معاصية اغسلني جيدا من إثمي ومن خطيئتي طهرني أنا عالم بمعاصية وخطيئتي أمامي كل حين إليك وحدك خطئت وأمام عينيك فعلت الشر أنت صادق في أقوالك ومبرر في الحكم علي وأنا في الإثم ولد وفي الخطيئتي حبلت بي أمي احفظ حقك في أعماقي وعرفني أسرار الحكمة طهرني بالزوفة فأطهر واغسلني فأبيض أكثر من الثلج أسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي التي سحقتها أحجب وجهك عن خطيئي وامح كل آثامي قلبا طاهرا أخلق فيي يا الله وروحا جديدا كوّن في داخلي لا تطرحني من أمام وجهك ولا تنزع روحك القدوس مني رد لسرور بخلاصك وارسل روحك فتسندني ويعلم العصاة طرقك والخاطئون إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله أيها الإله مخلصي فيرنم لساني بعدلك افتح شفتي أيها الرب فيجود فمي التهليل لك أنت بذبيحة لا تسر وبمحرقة إذا قدمتها لا ترضى ذبيحتي لك يا الله روح منكسر والقلب المنكسر المنسحق لا تحتقره أحسن برضاك إلى صهيون وابن أسوار أرشاليم فتسر بذبائح صادقة بمحرقة وتقدمة تامة بعجول تقرب على مذبحك مزمور 52 عقاب الجبار الشرير لكبير المغنين نشيد لداود عندما جاء دواغ الأدمي وقال لشاول جاء داود إلى بيت أخي مالك لماذا تتهلل بالشر أيها الجبار وبرحمة الله تكفر نهارا وليلا يختلق لسانك الإثم وكموس مسنونة يعمل بالمكر تحب الشر أكثر من الخير والكذب أكثر من كلام الصدق تحب كل كلام مهلك يا صاحب اللسان الماكر الله يحطمك إلى الأبد يهلكك ويزيلك من مسكنك ويقتلعك من أرض الأحياء فيرى الصديقون ويخافون ويضحكون عليك قائلين ها رجل لا يتحصن بالله يتكل على كثرة غناه ويعتز باتباع أهوائه وأنا كزيتونة خضراء مغروسة في بيت الله أتكل على رحمته الباقية من الآن وإلى الأبد أحمدك يا رب طول الأيام على ما عملت من الأعمال وأرجو اسمك لأنه صالح عند الذين يتقونك مزمود 53 المؤمنون وسط عالم فاسد لكبير المغنين على العود نشيد لداود قال الجاهل في قلبه لا إله فسدوا ورجسوا بجورهم وما من أحد يعمل الخير الله من السماء يشرف على البشر ليرى هل من عاقل يطلب الله ارتدوا كلهم وفسدوا جميعا وما من أحد يعمل الخير كلا ولا واحد ألا يفهم الذين يفعلون الإثم ويأكلون شعبي كما يؤكل الخبز وبالله ليعترفون ليت الرعب حيث لا رعب يستولي عليهم لأن الله يفتت عظام الخائنين وهم يخزون لأن الله رفضهم ليت من صهيون خلاص إسرائيل حين يرد الله شعبه من السبي يبتهج يعقوب يفرح إسرائيل مزمور 54 نداء المضطهدين لكبير المغنين على القيثارة نشيد لداود عندما جاء بن زيف وقال لشاول داود مختبئ عندنا خلصني باسمك يا الله وبجبروتك أحسن إلي استمع صلاتي يا الله واصغي إلى كلامي الغرباء قاموا علي والتغاة يطلبون حياتي ولا يحسبون حسابا لله لكن الله نصير لي الرب سند لحياتي يرد الشر على الثائرين علي ويسكتهم لأمانته لي أذبح لك يا رب بسخاء وأحمد اسمك لأنه صالح أنقذتني من كل ضيق وبأعداء شمت التعين مزمون خمس وخمسين مؤمن خانه صديقه لكبير المغنين على القتارة نشيت لداود أصغي يا الله إلى صلاتي ولا تتغاد عن تضرعي أنصت إلي واستجب لي أرود مسرعا وأهيم على وجهي هربا من صوت العدو وجور الأشرار يجلبون علي الشقاء ويحقدون علي غاضبين قلبي يتوجع في داخلي وأهوال الموت وقعت علي الخوف والفزع حلابي والرعشة استولت علي فأقول ليت لي جناحا كالحمامة فأطير بعيدا وأستريح أبتعد في طيران هاربا وفي البرية أبيت هناك أسرع إلى النجاة من الزوابع والرياح والعاصفة فرق يا رب ألسنة أعدائي فالعنف والخصام رأيتهما في المدينة يطوفان بأسوارها نهارا وليلا وفي داخلها الإثم والفساد الظلم يعم أوساطها والغش والمكر لا يتركان ساحاتها لا العدو يعيرني فأحتمل ولا المبغد يتجبر علي فأختبئ بل أنت يا من سويته بي وكان أليفي وصديق الحميم معه كانت العشرة تحلو والتمشي معه في بيت إلهنا سيباغت الموت أعدائي فيغبطون أحياء إلى عالم الأموات لأن الشر في وسط مساكنهم أما أنا فإلى الله أصرخ والرب الإله هو الذي يخلصني مساء وصباح وظهر أشكوا أنوحوا فيسمع صوتي يفتديني بسلام إذا اقتربوا ووقفوا بكثرة حولي الله الجالس منذ الأزل يسمع لي فيذلهم لأن لا عهدى لهم ولا هم يخافون الله رفيقي رفع يد العداوة على مسالبي فأخلى بعهده كلام فمه ألين من الزبدة وفي قلبه يكمن الحقد كلماته أرق من الزيت وهي سيوف مسلولة هلقي على الرب همك وهو يعولك ولا يدعو الصديق يضطرب إلى الأبد أنت يا الله توردهم جب الهلاك رجال الدماء والمكري لا يسعدون بأيامهم أما أنا فعليك أتوكل مزمور ستة وخمسين اتكال على الله في الضيق لكبير المغنين على لحن أغنية الحمامة على الأشجار البعيدة نشيد لداود عندما أخذه الفلسطيون في جت تحنن يا الله فالناس يعادونني يحاربونني كل يوم ويضايقونني الثائرون يعادونني نهارا وليلا وما أكثر الذين يحاربونني في يوم خوف أيها العلي أنا عليك أتوكل أهلل لله على كلامه وعليه أتوكل ولا أخاف فالبشر ماذا يفعلون لي نهارا وليلا يحرفون كلامي وجميع أفكارهم علي للشر يجورون علي ويكمنون لي ويرقبون خطوات ليقتلوني فجازهم يا الله على إثمهم وفي غضبك أخضع الشعوب أنت عليم بما بي وهدموع أمامك أما هي في حسابك يرتد أعداء يوم أدعوك فأعرف يا الله أنك معي أهلل لله على كلامه أهلل للرب على كلامه أنا الله توكلت ولا أخاف فالإنسان ماذا يفعل لي علي نذور لك يا الله سأوفيها ذبائح حمد لك لأنك نجيتني من الموت وصنت رجلي من الزلل حتى أسير أمامك يا الله في نور الحياة مزمور سبع وخمسين الله حماني لكبير المغنين على لحن أغنية لا تهلك لداود عندما هرب من أمام شاول في المغارة تحنن يا الله تحنن لأني بك احتميت في ظل جناحيك أحتمي إلى أن تعبر العواصف إلى الله العلي أصرخ إلى الله المفضل علي يرسل من السماء ويخلصني ويعير الذين يعادونني الله يرسل رحمته وحقه اتجع بين أعداء لي كأسود تلتهم البشر أسنانهم رماح وسهام وألسنتهم حراب مسنونة ارتفع على السموات يا الله وليكن مجدك على كل الأرض نصب شركا لخطواتي فخا للقضاء علي وحفر في طريق حفرة لكنهم سقطوا فيها قلبي ثابت في الإيمان قلبي ثابت يا الله أنشد وأرتل لك أفيقي نفسي أفق يعود ويك النار لأوقذ السحر أحمدك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم عظمت إلى السموات رحمتك وإلى الغيوم أمانتك ارتفع على السموات يا الله وليكن مجدك على كل الأرض مزمور 58 الله وحده يدين لكبير المغنين على لحن أغنية لا تهلك لداود أحقا تنطقون بالعدل يا حكام وبالاستقامة تقادون بني آدم بل أنتم تجورون في قلوبكم وبأيديكم توزعون الظلم في الأرض يزوغ الأشرار من الرحم يضلون ويكذبون طول حياتهم لهم سم كسم الحية كأفع صماء تسد أذنها فلا تسمع صوت الحوات ولا سحر ساحر ماهر يا الله حطم أدراس الكافرين هشم أسنانهم في أفواههم يا رب دعهم يضمحلون كمياه جارية ويداسون ويزولون كالعشب دعهم يضمحلون كالحلزون وهو ماش وكالطرح فلا يرون الشمس وليحترق كالشوك الأخضر واليابس قبل أن تشعر به القدور يفرح البريء إذا شهد الانتقام ويغسل خدميه بدم الشرير فيقال حقا ينصف البريء ففي الأرض إله يقاد البشر مزمور تسع وخمسين نجني الله وحمني لكبير المغنين على لحن أغنية لا تهلك لداود عندما أرسل شاول رسلا يراقبون بيته ليقتلوه نجني من أعدائي يا الله واحمني من القائمين علي نجني ممن يفعلون الإثم وممن يسفكون الدماء خلصني هم يكمنون للفتك بي ويجورون علي وهم أشداء لا معصية لي ولا خطيئة يا رب وما أذنبتوا فبادروا وتأهبوا فقم إلى لقاء وانظر أيها الرب القدير إله إسرائيل أفق وعاقب جميع الأمم ولا ترحم أي غادر أثيم يرجعون مساء وينبحون كالكلاب ويطفون في أنحاء المدينة أفواههم يسيل منها اللعاب وألسنتهم صيوف بين أسنانهم يقولون ما من أحد يسمع وأنت يا رب تضحك عليهم وتستهزئ بجميع الأمم إليك أسارع يا عزتي لأنك يا الله ملجأي تتقدمني إلى القتال برحمتك فتريني هزيمة الثائرين علي لا تقتلهم لأن لا ينس شعبي بل فرقهم بقدرتك واصرعهم أيها الرب ترسنا خطئوا بأفواههم بكلام شفاههم فدعهم يؤخذون بحبائل كبريائهم للشتائم والأكاديب التي بها ينطقون أفنهم بغيظ أفنهم فليكونوا ليعرفوا إلى أقاص الأرض أن الله سيد في بيت يعقوب يرجعون مساء وينبحون كالكلاب ويطفون في أنحاء المدينة ينتشرون باحثين عن القوت فلا يشبعون ولا يهنؤون وأنا أنشد لعزتك وأرنم في الصباح لرحمتك لأنك كنت ملجأا لي وملاذا في يوم ضيقي أرتل لك يا عزتي لأنك يا الله ملجأي إله الذي يرحمني مزمور ستين صلاة بعد الهزيمة لكبير المغنين على مقام السوسن نشيد لداود للتعليم عندما حارب أرميين نهرين وصوبة فرجع يؤاب وضرب إثني عشر ألفا من الأدميين في وادي الملح خذلتنا يا الله وبددتنا كنت غاضبا فعد إلينا زلزلت الأرضا وكسرتها فاجبر كسرها لأنها متزعزعة أريت شعبك الشدائد وسقيتنا حتى الثمالة أعطي لخائفي كإشارة ليهربوا من وجه سالبيهم خلصنا بيمينك وأعنا فيخلص الذين نحبهم قال الله في مقدسه بغبطة أقسم شكيم وأقيس وادي سكوت لي جلعاد ولي منسة إفرايم خوذتي ويهوذ صولجاني مؤاب مغسلتي وعلى آدوم ألقي أنا الرب حذائي وعلى فلسطية هتاف انتصاري من يقودني إلى المدينة الحصينة من يهديني بعد إلى أدوم أحقا خذلتنا يا الله وما عدت تخرج مع جيوشنا كن نصيرا لنا في الضيق فعبثا يخلصنا البشر بالله نقاتل ببسالة وهو يدوس أعداءنا أزمور 61 أسكني في جوارك لكبير المغنين على القيثارة لداود اسمع يا الله صيحتي وانصد إلى صلاتي من أقاص الأرض أدعوك إذا انكسر قلبي اهدني إلى صخرة عالية لأنك أنت حماي وحصن منيع في وجه العدو أسكني في جوارك طول الحياة فأحتمي بستر جناحيك قبلت يا الله نذوري وأعطيتني ميراث من يخاف اسمك أطل أيام الملك يا رب واجعل سنينه مدى الأجيال يجلس مدى الدهر أمام الله والرحمة والحق ينصرانه فأردت للإسمك طول الحياة ويوما فيوما أوف نذوري مزمور 62 الرب راحة وملجأ الوحيد لكبير المغنين تلحين يدثون مزمور لداوت إلى الله ترتاح نفسي ومنه وحده خلاصي خالقي هو ومخلصي وملجأي فلا أتزعزع إلى متى تهجمون جميعا على إنسان مثلي لتهدموه وما هو إلا حائط مائل أو كجدار يكاد ينهار يتأمرون لإسقاته عن مقامه ويجدون سرورا بكلام الكذب يباركونه بأفواههم علنا وفي قلوبهم يلعنون إلى الله ترتاح نفسي ومنه وحده رجائي خالقي هو ومخلصي وملجأي فلا أتزعزع عند الله خلاصي ومجدي وفي عزة الله صخرتي ومحتماي توكلوا عليه أيها الشعب وافتحوا قلوبكم له لأنه ملجأ لنا كل حين نفخة ريح بن آدم كالذباب بن البشر في الموازين تشيل كفتهم فهم جميعا أخف من نسمة لا تتكل على الظلم وبالاختلاس لا تكسبوا إذا كثرت ثروتكم فلا تمل قلوبكم إليها تكلم الله مرة ومرتين فسمعت أن العزة لله وأن الرحمة لك يا رب فتجاز الإنسان بحسب عمله مزمور 63 رحمتك خير من الحياة مزمور لداود عندما كان في برية يهوذة يا الله إله أنت وإليك أبكر فإليك تعطش نفسي جسدي يتوق إليك كأرض قاحلة يابسة لا ماء فيها دعني أشاهدك في مقدسك لأرى عزتك ومجدك خير من الحياة رحمتك شفتا يتسبحان لك ومدى حياتي أباركك وباسمك أرفع للصلاة كفي تشبعني كما من طعام شهي فترنم شفتايا ويهلل فمي إذا ذكرتك على فراشي وفي الليالي لهجت بك فلأنك كنت نصيرا لي وفي ظل جناحيك أرنم تعلقت نفسي بك فيمينك تسندني والذين يطلبون الشر لي ينزلون إلى أسافل الأرض يدفعون إلى يد السيف ويكونون فريسة للثعالب أما الملك فيفرح بالله وكل من يحلف به يتهلل وأفواه الكاذبين تسد مزمور أربع وستين الله يحطم ألسنة السوق لكبير المغنين مزمور لداود اسمعني الله حين أشكو ومن هول العدو يحفظ حياتي أسترني من مؤامرة الأشرار ومن عجيج الذين يفعلون الإثم يسنون ألسنتهم كالسيف ويسددون سهامهم كلاما مرا ليرموا البريئة من مكامنهم يرمونه بغتة وليخافون يشجعون أنفسهم على الشر ويتشاورون أين يطمرون في خاخهم قائلين من ياترى يراها يخفون جرائمهم بمهارة وعبثا يبحث الباحثون فباطن الإنسان وقلبه عميقان فيرميهم الرب بسهم وبضرباته يباغتهم لسانهم يكون عثرة لهم وكل من يراهم يندد بهم فيخاف البشر كلهم ويحدثون بما عمل الله ويتخذون من عمله عبرة يفرح الصديق ويحتمي بالرب ويتهلل كل مستقيم القلب مزمور خمس وستين شكر لله على خيراته لكبير المغنين مزمور لداود أغنية لك في صهيونا يدوم التهليل ولك يا الله توفى النذور إليك يسميع الدعاء يجيء جميع البشر آثامنا تجبرت علينا ومعاصين أنت تكفر عنها هنيئا لمن تختاره يا رب وتقربه ليسكن ديارك أشبعنا من خيرات بيتك خيرات هيكلك المقدس بالأعمال الرهيب العادلة تعيننا يا الله مخلصنا سكان أقاص الأرض يتكلون عليك وسكان البحار البعيدة يا مثبت الجبال بقدرته والمتزر بالجبروت وحدك المهدئة عجيج البحار عجيج أمواجها وضجيج الأمم سكان الأقاص يخافون آياتك ومطاله الصبح والمساء ترنم لك تعهدت الأرض وسقيتها وأغنيتها بالله كثيرا ملأت سواقيها مياها فتهيئها لتخرج غلالها تروي أتلامها وتسوي أخاديدها وبالأمطار تطريها وتبارك نبتها تكلل السنة بطيباتك ومما تطعمنا يسيل الدسم مراعي البرية تمتلئ خصبا والتلال تتزر بالبهجة المروج تكتسي غنما والأوديا تكتسي بالحنطة فيهتف الجميع وينشدون مزمور ستة وستين الله يخلصنا فنشكره لكبير المغنين نشيد مزمور اهتفوا لله يا جميع الأرض رتلوا لمجد اسمه وهللوا لمجده تحليلا قولوا له ما أرهب أعمالك لعظيم عزتك يتذلل أعداءك جميع الأرض تسجد لك ترتل لك ترتل لسمك تعالوا وانظروا أعمال الله ما أرهب صنائعه للبشر حول البحر إلى يبس وبالأرجل عبر آباؤنا النهر هناك فرحن به متصلتا أبدا بجبروته عيناه تراقبان الأمم فلا يتشامخ المتمردون بارك إلهنا أيها الشعوب واسمع صوت التهليل هو الذي أبقان في الحياة ومنع أقدامنا عن الزلل لأنك يا الله جربتنا ومحصتنا تمحيص الفدة أنت أوقعتنا في المصيدة وألقيت عبءا على ظهورنا أركبت أناسا على رؤوسنا فدخلنا النيران والمياه ولكن إلى الرخاء أخرجتنا سأدخل بيتك بالمحرقات وأوفيك يا رب نذورا تلفظت بها شفتاي ونطقت بها في الضيق محرقات سمينة أصعدها لك كباش رائحتها بخور وأقدم بقرا مع تيوس تعالوا اسمعوا يا خائفي الله فأخبركم بما عمل لي بفمي صرخت إليه وعظمته بلساني لو فكرت بالإثم في قلبي لما سمع الله لي لكن الله سمع لي وأنصط إلى صلاتي تبارك الله لم يهمل صلاتي ولم يرد رحمته عني مزمور سبع وستين الأمم كلها تمدح الله لكبير المغنين على القيثارة نشيد مزمور تحنن يا الله وباركنا وأنر بوجهك علينا فيعرف أهل الأرض طريقك وجميع الأمم خلاصك يحمدك الشعوب يا الله يحمدك الشعوب كلهم ويفرح الأمم ويرنمون تدين الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض يحمدك الشعوب يا الله يحمدك الشعوب كلهم الأرض أعطت غلتها فباركنا الله إلهنا باركنا الله الذي تخشع له جميع أقاص الأرض مزمور 68 مسيرة الرب إلى النصر لكبير المغنين لداود نشيد مزمور يقوم الله فيتشتت أعداؤه ويهرب مبغضوه من وجهه كما يتبدد الدخان يبددهم وكما يذوب الشمع أمام النار يبيد الأشرار أمام الله أما الأبرار فيفرحون يغتبتون أمام الله وينشرحون أنشدوا لله ورتلوا اسمه مهدوا للراكبي في البراري الرب اسمه فاهتف أمامه أبو اليتام ومعين الأرامل هو الله في محله المقدس الله يسكن الشريد بيتا ويخرج الأسرى إلى الانفراج أما المتمردون فيسكنون الأرض القاحلة عند خروجك قدام شعبك وصعودك يا الله في البرية ارتعشت الأرض وقطرت السماء من وجهك يا إله سيناء من وجهك يا الله إله إسرائيل خيرا عميما أمطرت يا الله وشعبك في ضعفه أنت قويته رعيتك وجدت مقاما هناك وبيجودك يا الله هيأت للمساكين الرب يعطي أمرا فيحمل البشرى كثيرون الملوك وجيوشهم يفرون هاربين ربات البيوت يقسمنا الغنيمة يقمنا بين الحضائر كالحمائم بأجنحتها المطلية بالفضة وريشها الموشح بنظير الذهب عندما شتت القدير ملوكا هناك تساقط الثلج في جبل صلمون جبل باشان يا جبل الشموخ جبل باشان يا جبل الأعالي لماذا يقممه العالية ترصدين جبل سخيون بازدراء والله ارتضاه مقاما له بل إلى الأبد يسكنه الرب بألوف من المركبات جاء الرب من سناء إلى المكان المقدس صعدت إلى العلاء أيها الرب تقود أسراك إلى الأسر لتقبل جزية المتمردين عليك وتسكن هناك أيها الرب الإله تبارك الرب الإله مخلصنا يوما فيوما يحمل أعباءنا الله لنا إله خلاص الرب السيد يخرجنا من الموت الله يسحق رؤوس أعدائه وفروة رأس الممعني في آثامه قال الرب من باشان أرجع أعدائك وأرجعهم من أعماق البحر فتغسل رجليك بدمائهم فيما تلحسها ألسنة كلابك تراءت مواكبك يا الله يا الله ملكي في الموضع المقدس المنشدون في المقدمة والعازفون خلفهم وفي الوسط عذارا ينقرنا الدفوف بارك الله الرب في المجامع يا من هم من صلب إسرائيل هناك رؤساء بن يمين الصغير الضعيف ورؤساء يهوذ الأشداء ورؤساء زبلون ونفتالي أظهر يا الله عزتك وأيد يا الله ما عملت لنا من هيكلك في أرشليم حيث الملوك يقدمون لك الهدايا انتهر البقرة الوحشية والثيران والعجول من الشعوب شتد شعوبا يسرون بالحروب فيتدللون لك ويقدمون الجزية سيأتيك يا الله أشراف مصر وتسرع كوش بهداياه إليك أنشد لله يا ممالك الأرض رتل للرب كل الترتيل للراكب في أعلى السماوات القديمة ها هو يطلق صوته صوت عزته أعطوا العزة لله فعلى إسرائيل جلاله وفي الغيوم عزته رهيب هو الله في مقدسه إله إسرائيل هو يعزز شعبه ويعظمه تبارك الله مزمور تسع وستين استغاثة من أعماق الضيق لكبير المغنين على ستة أوتار لداود خلصني الله لأن المياه وصلت إلى منافسي غرقت في مستنقع عميق لا مستقر فيه دخلت إلى أعماق المياه والسيل غمرني أوجعني صراخي وبحى حلقي وكلت عيناي من انتظار إلهي أكثر من شعر رأسي الذين يبغدونني بلا سبب تعاضم الذين أسكتوني وهم أعداء بغير حق وجعلوني أعود عما لم أقله أنت يا الله تعرف حماقتي وآثامي لا تخف عنك لا يخز بي الذين يرجونك أيها السيد يا ربنا القدير ولا يخجل الذين يطلبونك يا إله إسرائيل من أجلك احتملت العار وغط الخجل وجهي صرت أجنبيا عند إخوتي وغريبا عند بني أمي غيرتي على بيتك أكلتني وما يعيرونك به وقع علي أذللت بالصوم نفسي فصار ذلك عارا علي جعلت لباسي مسحا فصرت عندهم مثلا يعرضون عني في مجالسهم والسكار ينظمون في الأغاني إليك صلاة يا رب يا الله هذا أوان الرضا كن عونا لي بكثرة رحمتك وخلصني يا رب بحقك أنقذني من الوحل فلا أغرق نجني من أعماق المياه ومن الذين يبغدونني لا تدعي السيل يغمرني ولا الأعماق تتلعني ولا الهاوية تطبق فمه علي أعني يا رب بجود رحمتك وبكثرة رأفتك التفت إلي لا تحجب وجهك عن عبدك أسرع إلى معونتي فأنا في ديق اقترب مني وكن ولي ومن أعداء افتدني تعرف عاري وخزي وهواني وأمام عينيك ما يضايقني كسر العار قلبي فمردت لا رثاء وجدت ولا عزاء جعلوا في طعامي علقما وفي عطشي سقون خلا لتكن رسلهم قدامهم فخا وكل سلام شركا لهم لتظلم عيونهم فلا تبصر ولترتجف متونهم كل حين صب عليهم سختك وليلحق بهم لهيب غضبك لتصر ديارهم خرابة ولا يكن في خيامهم ساكن هم الضهد الذي ضربته وضاعف أوجاع الذي تعنته زد على إثمهم إثما ولا تشملهم بعدلك همحهم من كتاب الأحياء ولا تكتبهم مع الصالحين أنا مسكين كئيب وخلاصك يا الله يرفعني أهلل لسم الله بالنشيد وأعظمه أبدا بالحمد نذرت للرب أطيب من ثور أو من عجل بقرون وأطلاف يرى المساكين فيفرحون وتحي قلوب من يطلبون الله الرب يستمع للبؤساء ولا يحتقر شعبه الأسير السموات والأرض تهلل له والبحار وكل ما يدب فيها الله يخلص صحيون ويبني مدن يهود فيقيم عبيده هناك وتكون ميراثا لهم نسل عبيده يملكونها ومحب اسمه يسكنون فيها مزمور سبعين أسرع يا الله إلى نجدتي لكبير المغنين لداود للتذكير أسرع يا الله إلى نجدتي أسرع يا رب إلى نصرتي الخزي والعار لمن يطلب حياتي ولينهزم هوانا من يريد الشر لي ليرتد على أعقابهم خزيا القائلون لي ها ها فينشرح صدر كل من يطلبك ويفرح بك كل من يحب خلاصك ويهتف دوما ما أعظم الرب أنا مسكين وبائس فأسرع يا الله إلي نصيري ومنقذ أنت فيا رب لا تتأخر مزمور سبعين الرب ملجأنا في الشيخوخة بك يا رب أحتمي فلا أخز إلى الأبد بعدلك أنقذني ونجني أمل إلي أذنك وخلصني كن لي صخرة عون ألتجئ إليها كل حين أوصيت بتخليص يا رب لأنك صخرتي وحسني نجني يا الله من يد الشرير من قبدة الجائرين المبغدين رجاء أنت يا سيد الرب وعليك اتكلت منذ صباي إليك استندت من الرحم ومن أحشاء أم أنت كفايتي ولك أهلل في كل حين صرت أعجوبة لكثيرين وأنت حماية المنيع يمتلئ فمي من التهليل لك ومن تمجيدك نهارا وليلا لا ترفضني في زمن شيخوختي ولا تتركني عند فناء قوتي أعداء يتكلمون عليه يراقبونني ويتآمرون معا يقولون إن الله تركه فالحقوه وأمسكوه فلا من ينقذه لا تبتعد يا الله عني يا إله أسرع إلى نصرتي البؤس والفناء لمن يقاومني واليغطي العار والهوان من يطلب السؤالي أنا أرجوك في كل حين وأزيدك تهليلا على تهليل أحدث بعدلك ليل نهار وبخلاصك الذي لا أعرف حدا له أقر بجبروتك أيها السيد وأذكر عدلك يا رب وحدك علمتني يا الله منذ صباي وإلى الآن أخبر بعجائبك في المشيب والشيخوختي لا تتركني فأخبر هذا الجيل والأجيال الآتية بقوة ذراعك وجبروتك عدلك يا الله يسم إلى العلا من مثلك يا الله يصنع العظائم أريتني الكثير من الضيق والبلايا لكنك يا الله تعود فتحيني ومن أعماق الأرض ترفعني تزيد يا رب في عظمتي وترجع إلي فتعزيني على القيثارة أحمدك لأنك يا إله أمين لي وبالك النارة أرتل لك يا قدوس إسرائيل ترنم شفتاي وترتلان لك ونفس التي افتديتها لساني الهجو بعدلك ليل نهار لأن الذين طلبوا الشر لي خزوا وخجلوا مزمور 72 الرب ملك السلام لسليمان علم الملك أحكامك يا الله وابن الملك عدالتك ليدين شعبك بالعدل وعبادك المساكين بالإنصاف فتحمل الجبال سلاما والرواب عدلا لشعبك وليحكم لمساكين الشعب ويخلص البائسين ويسحق ظالميهم فيدوم مدامة الشمس ومدام القمر جيلا بعد جيل ينزل كالندى على الأعشاب وكالمطر الذي يسقي الأرض يفرح في أيامه الصديق ويعم السلام حتى زوال القمر يملك من البحر إلى البحر ومن النهر إلى أقاس الأرض أمامه يسجد أهل الصحراء وأعداؤه يلحسون التراب ملوك ترشيش والجزر النائية يحملون إليه الهدايا ملوك سبا وشبا يقدمون له العطايا جميع الملوك يسجدون له وتتعبد له جميع الأمم ينقذ البائس المستغيث والمسكين الذي لا نصير له يحمي الدليل والبائس ويخلص نفوس الفقراء من الأذى والعنف يفتديهم ويكون دمهم عزيزا عليه يحيى ويعطي من ذهب شبا ويدعى له في كل حين يباركك نهارا وليلا فتكثر السنابل في الأرض تتمايل على رؤوس الجبال وتثمر كما في لبنان وتزدهر المدن بسكانها مثل ازدهار العشب في الأرض يكون اسمه إلى الأبد ويدوم ذكره مدامة الشمس فتتبارك به جميع الشهوب وتهنئه كل الأمم تبارك الرب إله إسرائيل الإله الصانع العجائب وحده تبارك اسمه المجيد إلى الأبد وَلْتَمْتَلِئِ الْأَرْضُ كُلُّهَ مِنْ مَجْدِهِ آمين ثم آمين تمت صلوات داود بن يسا مزمور 73 نجاح الأشرار مزمور لآساف الله صالح للمستقمين صالح لأنقياء القلوب كادت قدما يتزيغان ولولا قليل لزلت خطواتي حين غرت من المتباهين ورأيت الأشرار في سلام هم لا يقاسون الشدائد وأجسامهم سليمة سمينة لا يتعبون كسائر الناس ولا يصابون مثل البشر لذلك تقلدوا الكبرياء وارتدوا ثياب العنف عيونهم جحضت من الشحم وقلوبهم جاوزت كل شكوى يستهزئون وينطقون بالسوء ويظلمون ويتكلمون باستعلاء يجعلون أفواههم في السماء وألسنتهم تسعى في الأرض يشبعون من الأكل حتى التخمة وإلى الماء لا يعطشون يقولون كيف يعلم الله وهل عند العلي معرفة هؤلاء هم الأشرار الهانئون تزداد ثروتهم على الدوام أما أنا فعبثا تخرت قلبي وغسلت بالنقاوة يدي لأنك تعذبني نهارا وليلا وتؤذبني في كل صباح لو قلت مثل هذا الكلام لغدرت بأجيال بنيك حسبت أني أعرف ذلك فرأيته عسيرا علي إلى أن دخلت هيكل الله وتبينت آخرة الأشرار في المزالق حقا جعلتهم وفي المهالك يا رب أوقعتهم يصيرون إلى الخراب في لحظة ويضمحلون ويفنون من الأهوال كحلم عند اليقذة يا رب عند اليقذة تزول صورتهم عندما تمرمر قلبي وفي كبدي توجعت كنت غبيا لا أعرف كنت كالبهيم عندك وأنا معك في كل حين تمسكني بيد اليمنى بمشورتك تهديني وإلى المجد تأخذني من بعد من لفي السماء سواك وفي الأرض لا أريد غيرك يفن لحم وقلبي ويبقى الله سخرتي ونصيبي البعداء عنك يبيدون وتسكت كل من يخونك القرب من الله يطيب لي وفي السيد الرب جعلت حماي لأحدث بجميع أعماله مزمور 74 بعد دمار الهيكل نشيد لأساف لماذا خذلتني الله طويلة وتصاعد غضبك على رعيتك اذكر جماعتك التي اقتنيتها منذ القديم وافتديتها واذكر صبطا جعلته ملكا لك وجبل صهيون الذي سكنته ارفع خطواتك إلى الخرائب الدائمة فالأعداء حطموا كل شيء في مقدسك زمجروا في وسط معبدك ورفعوا راياتهم علامة النصر عملوا فؤوسهم في أخشابه كما في غابة كثيفة حطموا المنقوشات كلها بالمطارق والمعاول جميعا أحرقوا بالنار مقدسك ودنسوا وهدموا مسكن اسمك قالوا في قلوبهم نزيلهم جميعا وأحرقوا كل معبد لله في الأرض لا نرى علامة ولم يبقى نبي ولا عندنا من يعرف إلى متى إلى متى يا الله يعيرنا المدايقون ويستهين العدو باسمك على الدوام لماذا ترد يمينك الله أخرجها من جيبك واضرب أنت يا الله ملكي من القديم صانع الخلاص في الأرض شققت البحر بقدرتك وكسرت رؤوس التنانين على المياه أنت رضدت رؤوس لويثان وجعلته مأكلا لحيتان البحر أنت فجرت الينابيع والسيول وجففت أنهارا لا تنقطع لك النهار ولك الليل أيضا فأنت كونت القمر والشمس رسمت جميع نجوم الأرض وأبدعت الصيف والشتاء أذكر يا رب أن عدوا معيرك وشعبا جاهلا أهان اسمك لا تسلم إلى الوحوش شعبك ولا تنس أبدا نفوس مساكينك أعلن عهدك يا الله فالعنف يملأ ظلام مساكن الأرض لا تدعي المقهور يرجع في خزين وليهلل اسمك المسكين والبائس قم يا الله وخاصم من يخاصمك واذكر تعيير الجاهل لك نهارا وليلا لا تنس صوت من يضايقك والضجيج الصاعد ممن يقاومك مزمور خمس وسبعين الله ديان عادل لكبير المغنين على لحن أغنية لا تهلك مزمور لأساف نشيد نحمدك يا الله نحمدك ندعو لاسمك ونحدث بعجائبك تقول في المعاد الذي أختاره أجر أحكام بإنصاف إذا مادت الأرض وكل قاتنيها فأنت الذي ثبت أركانها أقول للمتباهين لا تتباهوا وللأشرار لا ترفع رؤوسكم لا ترفع إلى العلاء رؤوسكم ولا تتكلموا بصلابة رقبة فلا من المشرق ولا من المغرب ولا من البرية تجيء الرأف الله يقضب العدل فيضع هذا ويرفع ذاك بيد الرب كأس خمر معدقا مزيجها طافح يصب منها جميع أشرار الأرض يجرعونها ويشربون حتى الثمالة أما أنا فأحدث على الدوام وأرتل لإله عقوب هو يقطع رؤوس الأشرار كلهم ويرفع رؤوس الأبرار مزمور ستة وسبعين نشيد الخلاص لكبير المغنين على القيثار مزمور لأساف نشيد الله معروف في يهوذا واسمه عظيم في إسرائيل في أرشاليم مقامه ومسكنه في صهيعون هناك كسر السهام البارقة والترس والسيف وعتاد الحرب أنت أبه أيها القدير من الجبال الراسخة إلى الأبد أقوياء الكلوب سلبت غنائمهم وغرقوا في سباة الموت ومن انتهارك يا إله عقوب سعق الفارس والجواد أنت رهيب يا الله ففي غضبك من يقف أمامك من السماء تسمع أحكامك فتخاف الأرض وتهدأ وحين تقوم للقضاء يا الله تخلص جميع مساكين الأرض غضبك على آدوم يحمدك وثارات حماة تعيد لك أنذروا وأوفوا للرب إلهكم قدموا الهدايا للإله المهيب يا جميع الذين حوله هو يقطع أنفاس العظماء وهو الرهيب عند ملوك الأرض مزمور سبع سبعين صلاة إلى الرب في الضيق لكبير المغنين تلحين يدثون لأساف مزمور إلى الله صوتي فأصره إلى الله صوتي فيصغي إلي في يوم ضيق أطلب الرب أبسط يدي ليلا فلا تكل وتأبى نفسي أن تتعزى أذكر الله فأنوح أتأمل فتنكسر روحي أمسك أجفان عيني فأقلق ولا أتكلم أحسب الأيام القديمة وأذكر السنين الخوالي أناجي في الليل قلبي وأتأمل وأسأل نفسي أمد الدهر يخذلنا الرب ولا يعود يرضى من بعد على الدوام انقضت رحمته وانقطعت مدى الأجيال كلمته أنسي الله الحنان أم أغلق في غضب مراحمة فقلت يا لهم مصيبة تحولت عني يمين العلي أذكر أعمالك يا رب فمن القديم عجائبك وألهج بجميع أفعالك وفي أعمالك أتأمل طريقك يا الله مقدس ولا إله عظيم مثلك أنت الإله الصانع العجائب عرفت الشعوب عزتك افتديت بذراعك شعبك بني عقوب وبني يوسف رأتك المياه يا الله رأتك المياه فتحولت حتى الأعماق أخذت تضطرب سكبت السحب مياهها وأطلقت الغيوم صوتها وسهامك تطايرت في كل صوب صوت رعدك في الزوبع ونور بروقك في الكون فالأرض اضطربت وارتعشت في البحر طريقك يا الله وفي المياه الغزيرة سبلك وآثار أقدامك لا تعرف هديت شعبك كالغنم على يد موسى وهرون مزمور 78 قصة العهد مع الرب قصيدة لآساف أصغو يا شعبي إلى شريعتي أميل آذانكم إلى أقوالي أفتح فمي بالأمثال وأبوح بألغاز من القديم بما سمعناه وعرفناه وأخبرنا به أباؤنا لا نخفيه عن أبنائنا بل نخبر الجيل الآتي بأمجاد الرب وعزته ومعجزاته التي صنعه أقام فريضة في بني عقوب شريعة في بني إسرائيل أوصى أباءنا فيها أن يصونوها لبنيهم فيعرفها الجيل الآتي البنون الذين سيولدون ويخبرون بها بنيهم يجعلون على الله اعتمادهم ولا ينسون أعمال الله بل يحفظون جميع وصياه لا يكونون مثل أبائهم جيلا عقوقا متمردا جيلا لم يستقم قلبه ولا كان روحه أمينا لله بن إفرايم قوس خادع هربوا في يوم القتال لم يراعوا عهد الله ولا سلكوا في شريعته نسوا أعماله كلها ومعجزاته التي أراهم صنع العجائب أمام أبائهم في أرض مصر بلاد سوعا شق البحر لهم ليعبروا ونصب المياه كتل مرتفع هداهم بالسحاب في النهار وطول الليل بضوء النار شق سخورا في البرية فسقاهم كأنما من لجج أخرج سواقيا من الصخرة وأجر المياه كالأنهار ثم عادوا يخطأون إليه ويتمردون على العلي في القفر جربوا الله في قلوبهم طالبين تعاما يشتهونه فتكلموا على الله وقالوا أيقدر الله أن يهيئ لنا مائدة في هذه البرية فضرب السخرة وإذا المياه تسيل وتفيد أنهارا وقالوا أيقدر أن يعطي خبزا أو يهيئ لحما لشعبه فسمع الرب واختاض جدا وثار غضبه على بني إسرائيل على بني عقوب كنار مشتعل لأنهم لم يؤمنوا بالله ولا توكلوا على خلاصه فأمر الغيوم من فوق وفتح أبواب السماء فأمطر اتمنا ليأكلوا حنطة أعطاهم من السماء فأكل الإنسان خبز الملائكة زادا أرسله للشبع أطلق ريحا شرقية في السماء وساق ريح الجنوب بقدرته فأمطر عليهم لحوما كالتراب وطيورا مجنحة كرمل البحار أوقعها في وسط خيامهم وحول مساكنهم من كل صوب فأكلوا وشبعوا جدا وأتاهم بما يشتهون وما كاد يشبعون شهوتهم والطعام بعد في أفواههم حتى ثار عليهم غضب الله وقضى على الأقوياء منهم وصرع النخبة في بني إسرائيل مع هذا كله عادوا يخطؤون ولا يؤمنون بمعجزاته فأفن أيامهم بنفخة وسنين حياتهم بلعنة كل ما فتك بهم طلبوه وتابوا وبكروا إليه وذكروا أن الله هو خالقهم وأن الإله العلي هو فاديهم لكنهم خادعوه بأفواههم وبألسنتهم كذبوا عليه فما ثبتت قلوبهم معه ولا كان أمناء لعهده وهو رحوم يكفر عن الإثم ولا يريد هلاك أحد يكثر من رد غضبه ولا يثير كل سخطه يذكروا أنهم بشر ريح عابرة لا تعود كم تمرد عليه في البرية وأغضبوه في الأرض القفر وكم عادوا وجربوا الله وأغادوا قدوس إسرائيل لم يذكروا ما صنعت يده يوم افتداه من الضيق بأن أجر في مصر معجزاته في بلاد سوعا عجائبة فحول أنهارهم إلى دم وسواقيهم لكي لا يشربوا أرسلا بعودا فأكلهم وضفادعا فأفسدت أرضهم سلم إلى الجناد بغلتهم وإلى الجراد ثمار تعبهم قدى بالبرد على كرومهم وعلى جميزهم بالسقيع دفع إلى البرد بهائمهم وإلى الصواعق مواشيهم أرسلا عليهم حميا غضبه وغيظا وسخطا وضيقا مهدا سبلا لغضبه أرسلها مع ملائكة الشر فلم يمنع الموت عن نفوسهم بل أسلم حياتهم إلى الوباء وضرب الأبكار كلهم في مصر عنفوان القدرة في أرض حام ساق مثل الغنم شعبا وقادهم كالقطيع في البرية أداهم آمنين فلم يفزعوا وغط بالبحر أعداءهم أدخلهم تخومه المقدسة الجبل الذي اقتنته يمينه وطرد الأمم من وجوههم قسم أرضهم بالحبل ميراثا وفي خيامهم أسكن أصباط إسرائيل فعادوا وجربوا الله العلي وتمردوا ولم يحفظوا فرائضه ارتدوا وغدروا مثل آبائهم وانقلبوا كقوس خادعا كدروه بمذابحهم في المرتفعات وأثاروا بأصنامهم غيرته سمع الله فاقتاض جدا ورفض إسرائيل كل الرفض نبذ مسكنه في شيلو خيمته المنصوب بين البشر وسلم للسبي تابوت عهده وإلى الخصوم رمز جلاله إلى السيف أسلم شعبه على ميراثه ثار غيظه فأكلت النار فتيانهم ولم تفرح فتياتهم بعرس كهنتهم سقطوا بحد السيف وأراملهم عجزنا عن البكاء وأفاق الرب كما من نوم وكجبار رنحته الخمر فضرب خصومه وهم هاربون وجعلهم عارا إلى الأبد لكنه رفض بيت يوسف وما اختار سبط إفرايم بل اختار سبط يهوذا وجبل سهيون الذي أحب هناك بن مقدسه كالعلاء وكالأرض أسسه إلى الأبد واختار داود عبده أخذه من حظائر الغنم من خلف النعاج جاء به ليرعى بني عقوب شعبه بني إسرائيل مراثه فرعاهم بسلامة قلبه وبيد ماهرة قادهم مزمور 79 رفاء على أرشليم المدمرة مزمور لآساف الأمم غزوا أرضك يا الله ونجسوا هيكلك المقدس جعلوا أرشليم أنقاضا وأطعموا الطيور جثث عبيدك ووحوش الأرض لحوم أدقيائك سفكوا دماءهم حول أرشليم فسالت كالماء وما من داف صرنا عارا لجيراننا وهزأة وأضحوكة لمن حولنا إلى متى يا رب أتغدب على الدوام وتتقد كالنار غيرتك أسكب حمامك على أمم لا يعرفونك وعلى ممالك لا تدعو باسمك لأنهم أكلوا بني عقوب وأنزلوا بديارهم الخراب لا تذكر لنا ذنوب الأولين أسرع بمراحمك إلينا لأننا ذللنا جدا أنصرنا يا الله وخلصنا لمجد اسمك نجنا وكفر عن خطايانا من أجل اسمك إكراما لاسمك المجيد لماذا تسأل الأمم أين إلههم فليت الأمم كلهم يعرفون أنك انتقمت أمام عيوننا لدماء عبيدك المسفوكة دع أنين الأسر يصل إليك وبعظمة ذراعك أبقهم أبعد عنهم الموت رد على جيراننا يا رب سبعة أضعاف معي روك به فنحمدك إلى مدى الدهر نحن شعبك وغنم رعيتك وإلى جيل فجيل نهلل لك مزمور ثمانين أعد بناء شعبك لكبير المغنين على ستة أوتار مزمور لأساف شهادة يا راعي يا بني إسرائيل أصغي إلينا أنت يا هادي يا بني يوسف كالقطيع يا جالسا على الكروبيم أشرف أمام إفرايم وبنيمين ومنسة أيقذ جبروتك وتعالى لخلاصنا أرجعن إليك يا الله أنر بوجهك علينا فنخلص إلى متى أيها الرب القدير تستهين بصلاة شعبك أطعمتهم خبز الدموع يا رب وسقيتهم ماء العيون بالكيل جعلتنا خاضعين لجيراننا واستهزأ بنا أعداؤنا أرجعنا يا إلهنا القدير وأنر بوجهك فنخلص نحن كرمة نقلتها من مصر وتردت أمما وغرستها مهدت لجذورها مكانا فغرزت وملأت الأرض غطى ظلها الجبال وأغصانها أرز الله مدت غسونها إلى البحر وفروعها إلى دفاف النهر لماذا هدمت سياجها فقطفها كل عابر سبيل أتلفها خنزير الوعر ورعتها وحوش البر ارجع يا إلهنا القدير واظهر من السماوات وانظر وتفقد هذه الكرمة فهي غرس غرسته يمينك والفرع الذي قويته لك أحرقوها بالنار وكسحوها فانتهرهم أمامك فيبيدون لتكن يدك على ابن يمينك على الرجل الذي قويته لك نحن لن نرتد عنك تحيينا فندعو باسمك ارجعنا أيها الرب القدير وأنر بوجهك علينا فنخلص مزمور 81 مواعيد الله الأمين لكبير المغنين نشيد القطاف لأساف رنم لله عزتنا اهتفوا لإله عقوب ابدأوا العزفا وهاتوا دفا وكالنارة مطربة وعودا انفخوا بالبوق في هلة البدر وعند اكتماله ليوم عيدنا هذا واجب على بني إسرائيل حكم لإله بن عقوب جعله فريدة على بني يوسف حين هجم على الأرض مصر أسمع صوتا لا أعرفه قال نزعت الحملة عن كتفك وحررت يديك من القفة في الديق دعوتني فخلصتك ومن مخبئي في الرعد أعنتك وجربتك عند مياه مريبا اسمعوا يا شعبي فأنذركم يا بني إسرائيل لو تسمعون لي لا يكن لكم إله أجنبي ولا تسشدوا لإله غريب أنا الرب إلهكم أصعدتكم من أرض مصر ووسعت لكم وساعدتكم لكن شعبي لم يسمع لصوتي بني إسرائيل لم يأبه لي فخليتهم والشر في قلوبهم يسلكون طريق بعاصيهم لو سمع لشعبي لو سلك بن إسرائيل ترقي لأخضعت أعداءهم سريعا وعاقبت خصومهم بيدي ولكان الذين يبغدونهم تذلل لهم واستمروا على ذلك مدى الدهر أما هم فأطعمهم أجود الحنطة وأشبعهم من الصخرة عسلة مزمور 82 القضاة الأشرار مزمور لأساف الله في مجلسه الإلهي في وسط الآلهة يقدي إلى متى تقدون بالجو وتنحزون إلى الأشرار احكموا للذليل واليتيم وانصفوا المسكين والفقير أنقذوا الوضيع والبائس ونجوهما من أيدي الأشرار بجهل وبلاهة تسلكون في الظلمة فتضطربوا جميع أسس الأرض أنا قلت أنتم آلها وبن العلي كلكم لكنكم مثل البشر تموتون ومثل أي عظيم تسقطون قم يا الله واقضي في الأرض فجميع الأمم ملك لك مزمور 83 عداء الشعب تحالف نشيد مزمور لأساف يا إلهنا لا تكن ساكتا لا تصمت ولا تهدأ الله فها أعداءك يضجون ومبغضوك يرفعون رؤوسهم على شعبك يأتمرون كيدا ويتشاورون على الذين في حماك يقولون هيا نزيلهم من الأمم فلا يذكر اسم إسرائيل من بعد تشاور في قلوبهم معا وعليك تعاهد عهدا هم قبائل أدوم وبن إسماعيل وبن مؤاب وبن هاجر وسكان جبال وعمون وعمليق وأهل فلسطية مع أهل صور أشور أيضا انضمت إليهم وصارت حليفا قويا لبن لوط اصنع بهم كما بمديان وسيسر كما بيابين عند نهر قيشون الذين دمروا في عين دور وصاروا زبلا للأرض اجعل عظماءهم مثل عريب وزئيب ومثل زبح وصلم الناع أهلك كل أمرائهم لأنهم قالوا تعالوا نرث جميع مساكن الله اجعلهم يا الله كالغبار وكالقش في مهب الريح وكما تشعل النار الغابة ويحرق اللهيب الجبال كذلك اطردهم أنت بزوابعك وروعهم ترويعا بأعاصيرك املأ وجوههم ذلا فيطلب اسمك يا رب يخزون ويلعنون إلى الأبد ويخجلون جميعا ويبيدون فيعرف أن الرب اسمك وأنك المتعال على كل الأرض مزمور 84 نشيد الحجاج لكبير المغنين نشيد القطاف مزمور لبني قورح ما أحب مساكنك يا ربنا القدير تذوب نفسي شوقا إلى ديار الرب قلبي وجسمي يرنمان للإله الحي العصفور يجد له بيتا واليمامة عشا لتضع أفراخها عند مذابحك يا ربنا القدير يا ملكي وإلهي هنيئا للمقيمين في بيتك هم على الدوام يهللون لك هنيئا للذين عزتهم بك وبقلوبهم يتوجهون إليك يعبرون في وادي الجفاف فيجعلونه عيون ماء بل بركا يغمرها المطر ينطلقون من جبل إلى جبل ليروا إله الآله في صخيون يا ربنا القدير استمع صلاتي أسغي إله يعقوب يا الله يا ترسنا تطلع والتفت إلى وجه الملك الذي مسحته يوم واحد في ديارك خير لي من ألف أختار الوقوف في عتبة بيت إلهي على السكن في خيام الأشرار الرب الإله شمس وترس الرب يمنح النعمة والمجد الرب لا يمنع الخير عن أهله عن السالكين في سلامة القلب أنيئا لمن يتكل عليك يا رب يا إلهنا القدير مزمور 85 الرب يتم خلاصه لكبير المغنين مزمور لبني قورح رضيت يا رب عن أرضك ورددت سبي بني عقوب رفعت عن شعبك آثامهم وسترت جميع خطاياهم تأسفت على غيظك كله ورجعت عن شدة غضبك أرجعنا يا الله مخلصنا واصرف غيظك عنا أتغضب إلى الأبد علينا أتطيل غضبك إلى جيل فجيل ألا تعود تحيين يا الله فيفرح شعبك بك أرنا يا رب رحمتك وهب لنا خلاصك أسمع الرب الإله حين يتكلم بالسلام لشعبه والذين يتقونه فلا يرجعون إلى الحماقة خلاصه قريب من من يخافونه ومجده يسكن في أرضنا الرحمة والحق تلاقيا والعدل والسلام تعانقا الحق من الأرض ينبد والعدل من السماء يشرف الرب يهب الخير وأرضنا تعطي غلالها العدل يسير أمامه ويمهد سبيلا لخطواته مزمور 86 صلاة في الشدة والإضطهاد صلاة لداود أمل أذنيك واستجب لي أنا يا رب مسكين وبائس واحرسني يا إلهي لأني تقي خلص عبدك المتكل عليك تحنن علي يا إلهي فإليك أصرخ نهارا وليلا فرح نفس عبدك يا رب لأني إليك رفعت صلاتي أنت يا رب صالح وغفور وكثير الرحمة لمن يدعوك أصغي يا رب إلى صلاتي وانصت إلى صوت تضرعي في يوم ضيخ أصرخ إليك وأنت يا رب تستجيب لي في الآلهة لا مثيل لك يا رب ولا لأعمالك جميع الأمم الذين صنعتهم يجئون ويسجدون أمامك ويمجدون اسمك يا رب لأنك عظيم وصانع العجائب ولا إله إلا أنت أرني يا رب طريقك فأسلك يا الله في حقك ويشد قلب ابتهاجا في مخافة اسمك أحمدك يا رب بكل قلبي وإلى الأبد الله أمجد اسمك لأن رحمتك عظمت علي ومن أعماق عالم الأموات نجيتني المتكبرون قاموا علي وزمرة التغاة يطلبون حياتي ولا يلتفتون إليك يا الله وأنت يا رب رحيم حنون صبور أمين وكثير الرحمة فالتفت وتحنن علي وهب العزة والخلاص لي أنا عبدك وابن أمتك أعطني دليلا على جودك فيخزى الذين يبغدونني حين يرون أنك أنت يا رب نصرتني عليهم وعزيتني مزمور 87 سهيون أم الشعوب مزمور لبني قورح نشيد الرب أسس مدينة على الجبل المقدس الرب يحب أبواب سهيون على جميع مساكن بني عقوب بالأمجاد يا مدينة الله يحدث عنك ويقال أذكر مصر وبابل بين الذين يعترفون بي وأعد بين الذين ولدوا في أرشلي شعوب فلسطية وصور وكوش وعن صهيون سيقال كل الأمم ولدوا فيها لأن العليا هو الذي كونها الرب يدون في كتاب الشعوب أولئك ولد هناك يرقصون وينشدون قائلين في صهيون ينبوع بركاتنا مزمور 88 صلاة رجل قريب من الموت لكبير المغنين مزمور لبني قورح نشيد قصيدة لهيمان الإزراحي أيها الرب الإله مخلصنا في النهار والليل صرخت أمامك دع صلاتي تصل إليك وإلى صيحتي أمل أذنك نفسي شبعت من المصائب ودنت إلى عالم الأموات حياتي حسبت مع المنحدرين في الجب وصرت كرجل لا قوة له كرجل متروك بين الأموات بين القتلى من المطروحين في القبور الذين لا تذكرهم من بعد ومعونة يدك انقطعت عنهم جعلتني في الجب الأسفل هناك في الظلمات والضلال علي استقرت حدة غضبك ولجميع المهالك أخضعتني أبعدت عني معارفي وجعلتني منبوذا منهم أنا سجين لا أخرج وعيني ذابت من العناء أدعوك يا رب نهارا وليلا وإليك أبسط للصلاة كفي ألل الأموات تصنع العجائب أم يقوم الأشباح ليحمدوك أفي القبر يحدث برحمتك وفي أرض الهلاك بأمانتك أفي الظلمة تعرف عجائبك وفي أرض النسيان عدلك بك يا رب أستغيث وصلاة باكرا تبادر إليك لماذا يا رب تخذلني وتحجب وجهك عني أنا مسكين وموجع منذ صباي تحملت أهوالك فكت أفنى عبر علي حر غضبك وأسكتني رعبك المفاجئ كالمياه تحيطني نهارا وليلا ومن جميع الجوانب تغمرني أبعدت عني المحبى والصديق ولا رفيق لي سوى الظلام مزمور تسعة وثمانين أين صارت مواعيد الرب لداود قصيدة لأيثان الإزراحي برحمة الرب أنشد إلى الأبد وإلى جيل فجيل أذيع أمانتك أقول إلى الأبد تبنى رحمتك وفي السماوات تثبت أمانتك أما قلت عاهدت الذي اخترته حلفت لداود عبدي إلى الأبد أثبت نسلك وإلى جيل فجيل أبن عرشك السماوات تحمد عجائبك يا رب وأمانتك في جماعة القدسين فمن فوق الغيوم يزاحم الرب أو يشبه الرب بين أبناء الآلهة الله مهيب في مجلس القدسين عظيم ورهيب عند الذين حوله أيها الرب القدير من مثلك رب قوي أنت وأمانتك تحيطك لك سلطان على هيجان البحر فتهدئ أمواجه عند ارتفاعها بتعنة واحدة قتلت رهب وبقوة ذراعك فرقت أعداءك لك السماوات والأرض جميعا والكون وما فيه أنت أسسته أنت خلقت الشمال والجنوب والاسمك يرنم تابور وحرمون لك ذراع كلها جبروت تعز يدك وتعل يمينك الحكم بالعدل قاعدة عرشك والرحمة والحق قدام وجهك هنيئا لشعب يعرفون الهتاف لك فبنور وجهك يا رب يسلكون باسمك يبتهجون نهارا وليلا وبعدلك يرفعون آيات الحمد أنت يا رب ينبوع عزتهم وبرضاك يرتفع شأننا الرب هو ترسنا قدوس إسرائيل ملكنا يومك لم تتقيك في رؤيا قلت له نصرتك أيها الجبار اخترتك ورفعتك من الشعب وجدت داود عبدي وبزيت المقدس مسحته معه تكون يدي وذراعي تؤيده لا يغلبه عدو ولا يقهره جائر وحطم خصومه من أمامه وأضرب الذين يبغدونه أمانتي ورحمتي معه وباسمي يرتفع شأنه على البحر أصلت يده وعلى الأنهار يمينه يناديني أنت أبي وإلهي وصخرة خلاصي وأنا أجعله بكري عليا فوق ملوك الأرض إلى الأبد أحفظ له رحمتي ويبقى عهدي أمينا له أجعل نسله إلى الأبد وعرشه ما دامت السماء إن ابتعد بنوه عن شريعتي ولم يسلكوا في أحكامي وإن أخلوا بفرائدي ولم يحرصوا على وصياي أعاقب معصيتهم بالعصى وبالضربات آثامهم لكني لا أحرمه رحمتي ولا أخون أبدا أمانتي لا أخل بعهد له ولا أغير كلامي مرة حلفت بقداستي ولا أكذب على داود نسله يكون إلى الأبد وعرشه كالشمس أمامي مثل القمر يثبت على الدوام ويبقى في الفضاء آمنا لكنك خذلت الملك الذي مسحته ورفضته من غيظك عليه أنكرت عهدك لعبدك ومرغت تاجه في التراب هدمت أسواره كلها وجعلت حصونه خرابا سلبه كل عابري الطريق وصار عارا لجيرانه عليت يمين خصومه وفرحت كل أعاديه رددت حد سيفه وما نصرته في القتال كسرت سولجان مجده وألقيت عرشه إلى الأرض قصرت أيام شبابه وغطيته بالخزي إلى متى يا رب تحتجب وتتقد كالنار حدة غضبك أذكر كيف أنا زائل ألالباطل خلقت بني آدم أيحيى الإنسان ولا يرى الموت أينجي نفسه من يد الهاوية أين مراحمك القديمة يا رب حلفت لداود من أجلها بأمانة اذكر يا رب عار عبيدك وما احتملوه من شعوب كثيرين به يعير أعداؤك يا رب يعيرون نسر الملك الذي مسحته تبارك الرب إلى الأبد آمين ثم آمين حياة الإنسان قصيرة وبائسة صلاة لموسى رجل الله يا رب من جيل إلى جيل كنت معينا لنا من قبل أن تولد الجبال وتنشأ الأرض وساكنوها من الأزل إلى الأبد أنت الله تعيد الإنسان إلى الغبار وتقول عود يا بني آدم ألف سنة في عينيك كيوم أمس الذي عبر أو كهنيهة من الليل تجرفهم فيكونون كالغفوة وكعشب سرعان ما يزود في الصباح ينبت ويزهر وعند المساء يذبل ويبس نحن نفنى بغضبك ونرتعب بحدة غيظك تظهر آثامنا أمامك وخفايان في نور وجهك فتزول أيامنا بغيظك وتفنى سنواتنا كالسراق سنوات حياتنا سبعون سنة أو ثمانون إذا كنا أقوياء زهوتها تعب وعناء وتمر سريعا مرور الطير من يعرف شدة غضبك بل أي خوف يجلبه غيظك علمنا أن أيامنا معدودة فتدخل إلى قلوبنا الحكمة ارجع يا رب حتى متى وكن عزاء لعبيدك أشبعنا باكرا من رحمتك فنغنم ونفرح كل أيامنا فرحنا عن أيام عنائنا وعن سنين رأينا فيها الشر دع فضلك يظهر لعبيدك وجلالك يتجل لبنيهم أنعم يا رب علينا واحفظ لنا عمل أيدينا عملوا أيدينا احفظه لنا مزمور 91 في حمى العلي من يقيم في حمى العلي وفي ظل القدير يبيت يقول للرب حماية وحصن أنت إله الذي أتكل علي الرب ينجيك من فخ الصياد ومن عاقبة السقوط في المهاوي بريش جناحيه يظللك وفي كنفه تحتني فلا تخاف من هول الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من وباء يسر في الغروب ولا من آفة تسود في الضهيرة تسقط عن جانبيك الألوف وعن يمينك عشرات الألوف وأنت لا يمسك أذن ليتك تنظر بعينيك وترى معاقبة الأشرار لأنك قلت الرب حماي وجعلت العلي معينك لا يصيبك أي سوء ولا تقترب نكبة من مسكنك يوصي ملائكته بك ليحرسوك في جميع طرقك على أيديهم يحملونك لألا تصدم بحجر رجلك تطأ الصلة والأفعى وتدوس الشبل والتنين ويقول الله ونجيه لأنه تعلق بي أرفعه لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له ومعه أنا في الضيق أخلصه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي مزمور 92 نشيد إلى الرب الديان نشيد ليوم الست مزمور ما أحسن الحمد للرب والترتيل لاسمك أيها العليم أعلن رحمتك في الصباح وأمانتك في الليالي على عود بعشرة أوتار وكالنارة شجية الألحام أنت يا رب فرحتني بفضلك لأعمال يديك أرنم ما أعظم أعمالك يا رب وما أعمق أفكارك الغبي لا يعرف هذا والبليد لا يتبين معناه إذا نبت الأشرار كالعشب وأزهر كل من يفعل الإثم فهم يزولون إلى الأبد أما أنت أيها الرب فمتعال على الدوام ها أعداؤك يا رب ها أعداؤك يبيدون ويتبدد كل من يفعل الإثم جعلتني قويا كثور وحشي ودهنتني بزيت طري فرأت عيناي هزيمة الأشرار وسمعت أذناي صراخ القائمين علي الصديق كالنخل يزهو وكأرز لبنان ينمو ينغرس في بيت الرب ويزهر في ديار إلهنا يثمر حتى في المشي ويكون سمينا غدا فيعلن أن الرب مستقيم وهو خالقي ولا جور فيه مزموخ 93 الرب ملك الكون الرب ملك ولبس الجاه الرب ارتدى العزة واتزر بها ثبت الكون في مكانه ولا يتزعزع إلى الأبد عرشك ثابت من البدء ومنذ الأزل أنت رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها رفعت عجيجها لا صوت المياه الغزيرة ولا هدير أمواج البحر كهدير الرب فعلا فرائدك أمينة جدا وببيتك تليق القداسة يا رب طول الأيام مزموخ 94 الرب إله عادل يا إله النقمة يا رب يا إله النقمة أشرف انهض وقد في الأرض وعاقب المتكبرين على صنيعهم إلى متى الأشرار يا رب إلى متى الأشرار يمرحون يثفرون ويتكلمون بوقاحة ويتأمرون مع كل من يفعل الإثم يسحقون شعبك يا رب ويذلونهم وهم ميراثك يقتلون الأرملة والغريب ويحطمون اليتيم فيما بيننا يقولون الرب لا يرانا إله يعقوب لا يتبين أمرنا تأمل يا أغبياء الشعب ويا جهلاءه متى تعقلون غارس الأذن ألا يسمع وصانع العين ألا يبصر مؤدب الأمم ألا يوبخ ومعلم البشر ألا يعلم الرب يعرف أفكار البشر ويعرف أنها نفخة ريح هنيئا لمن تؤدبه يا رب وتعلمه أحكام شريعتك لتريحه من أيام السوء إلى أن تحفر للشرير حفرا الرب لا ينبذ شعبه الرب لا يترك مراثه فيعيد العدل إلى الأحكام ويتبعه كل مستقيم القلب من يقوم معي على الأشرار من يقف معي على من يفعل الإثم لو لأن الرب نصيري لسكنت سريعا أرض السكوت حين قلت تزعزعت قدمي ساعدتني يا رب رحمتك وحين تكاثرت فيي الهموم أنعشت نفسي تعزياتك أي سرك أهواء الحكام هم ينصرون الفساد على الحق يجورون على حياة الصديق ويحكمون على البريء بالموت لكن الرب حسن لي إله صخرة أحتمي بها يرد عليهم كيدهم ويسكتهم جزاء شرورهم يسكتهم الرب إلهنا مزمور 95 رنموا للرب تعالوا نرنم للرب ونهتف للخالق مخلصنا نتقدم أمامه بالحمد ونهتف له بالتراتيل لأن الرب إله عظيم وملك عظيم على جميع الآلهة بيده أعماق الأرض وله أعالي الجبال له البحر وهو صنعه ويداه صورتا اليابسا تعالوا نسجد ونركع له وننحن أمام الرب خالقنا هو إلهنا ونحن شعبه رعيته التي يرعاها بيده اسمعوا اليوم صوته يقول لا تقس قلوبكم كما عند مريبا كما في ذلك اليوم عند مسا في البرية حيث جربني آباؤكم وامتحنوني مع أنهم شاهدوا أفعالي أربعين سنة أبغط فيها ذلك الجيل وقلت فيهم هم شعب قلوبهم في ضلال وهم لا يعرفون طرقي حتى أقسمت في غضبي أن لن يدخلوا دياري ترجمة نانسي قنقر مزمور ستة وتسعين الرب إله الكون وسيده أنشد للرب نشيدا جديدا أنشد للرب يا جميع الأرض أنشد للرب وبارك اسمه بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه حدثوا في الأمم بمجده وفي جميع الشعوب بعجائبه الرب عظيم وله التهليل مرهوب فوق جميع الآلهة آلهة الشعوب كلها أصنام والرب هو صنع السماوات الجلال والبهاء أمامه والعزة والروعة في مقدسه قدموا للرب يا جميع الشعوب قدموا للرب مجدا وعزا قدموا للرب مجد اسمه وادخلوا بتقدمة إلى دياره أسجدوا للرب في بهاء قدسه ارتعدوا أمامه يا جميع الأرض نادوا في الأمم يملك الرب يثبت الكون فلا يتزعزع ويدين الشعوب بالاستقامة لتفرح السماوات وتبتهج الأرض وليهدر البحر وكل ما يملأه لتغطبت الحقول وكل ما فيها وليرنم جميع أشجار الغاب أمام الرب لأنه آت آت ليقضي في الأرض يقضي في العالم بالعدل وفي الشعوب بالأمانة مزمور 97 الرب يتغلب على الآلهة الكاذبة الرب يملك فلتبتهج الأرض ولتفرح البحار الكثيرة السحاب والضباب من حوله وقضاءه العادل قاعدة عرشه النار تنطلق أمامه وتحرق من حوله خصومه بروقه تنير الكون وتراها الأرض فترتعد الجبال تذوب مثل الشمع أمام الرب سيد الأرض السماوات تحدث بعدله وجميع الشعوب تعاين مجده يخز كل من عبد الأصنام وكل من تهلل بالأوثان فاسجد له يا جميع الآلهة سمعت صهيون ففرحت ومن أجل أحكامك يا رب ابتهجت مدن يهوذا علي أنت على كل الأرض متعال جدا على جميع الآلهة من أحب الرب يبغض الشرب فالرب يحرس حياة أتقيائه ومن أيدي الأشرار ينقذهم النور يشرق على الصديق والفرح على مستقيم القلب افرحوا بالرب أيها الصديقون واحمدوه عند ذكر قداسته مزمور 98 الرب ينتصر وهو الديان مزمور أنشد للرب نشيدا جديدا لأن الرب صنع العجائب يمينه وذراعه المقدسة أحرزتا لنا الخلاص الرب أعلن خلاصه ولعيون الأمم تجل عدله تذكر رحمته وأمانته لبيت إسرائيل شعبه فرأت جميع شعوب الأرض إلى أقاسيها خلاص إلهنا اهتفوا للرب يا جميع الأرض غنوا ورنموا ورتلوا رتلوا للرب بالكنارة بالكنارة وصوت المزمار بالأبواق وصوت النفير اهتفوا أمام الرب الملك ليهدر البحر وكل ما فيه والعالم والمقيمون به لتصفق الأنهار بالأيدي ولترنم الجبال جميعا أمام الرب لأنه آت آت ليدين الأرض ليدين العالم بالعدل والشعوب بالاستقامة مزمور تسع وتسعين الرب ملك عظيم وقدوس الرب يملك فترتعد الشعوب يجلس على الكروبيم فترتجف الأرض الرب عظيم في صغيون متعال على جميع الشعوب الحمد لاسمه العظيم مرهوب وقدوس هو ملك عزيز يحب الإنصاف أجر الاستقامة في بني عقوب وأقام العدل والحق ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه الرب إلهنا قدوس موسى وهرون بين كهنته وصمئيل بين الداعين باسمه دعوا الرب فاستجاب لهم وفي عمود السحاب كلمهم راعوا فرائضه التي أعطاهم والحق الذي له عليهم يا رب أنت استجبت لهم وكنت لهم إلها غفورا ومعاقبا لهم على أعمالهم ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لجبله المقدس الرب إلهنا قدوس مزمور مي احمدوا الرب في هيكله مزمور للحمد اهتفوا للرب يا جميع الأرض اعبدوا الرب بالفرح تعالوا إلى أمامه مرنمين اعترفوا أن الرب هو الله هو صنعنا وله نحن نحن شعبه ورعيته ادخلوا أبوابه بالحمد دياره بالتهليل احمدوه وباركوا اسمه الرب صالح وإلى الأبد رحمته وإلى جيل فجيل أمانته مزمور مي ستعاش شكر بعد النجاة أحببت الرب لأنه يستمع إلى صوت تضرعي يميل أذنه إلي كلما سرخت إلي أحاطت بي حبائل الموت وأصابتني شدائد عالم الأموات قاسيت الحسرة والضيق فدعوت باسم الرب آه يا رب نجني الرب حنون وعادل الرب إله رحيم الرب يحرص البسطاء له أتذلل فيخلصني ارجع يا نفسي إلى هدوئك لأن الرب أحسن إليك خلص حياتي من الموت وعيني من الدموع وقدمي من الزلل لأسير أمام الرب في أرض الأحياء أؤمن بالرب وإن قلت ما أشد عنائي أو قلت في ابتعاد عنك كل إنسان كاذب ماذا أرد إلى الرب عن كل إحسانه إلي أرفع كأس الخلاص وباسم الرب أدعو أوف نذوري للرب أمام كل شعبه عزيز في عيني الرب موت أحد أدقيائه يا رب أنا عبدك عبدك وابن أمتك أنت حللت قيودي لك أذبح ذبيحة الحمد وباسمك يا رب أدعو أوف نذوري للرب أمام كل شعبه في ديار بيت الرب في وسطك يا أرشليم هللويا مزمور 117 نشيد الكون هللوا للرب يا جميع الأمم سبحوه يا جميع الشعوب رحمته عظيمة علينا وحقه يدوم إلى الأبد هللويا مزمور 118 نشيد شكر في الهيكل احمد الرب لأنه صالح وإلى الأبد رحمته ليقل بيت إسرائيل إلى الأبد رحمته ليقل بيت هارون إلى الأبد رحمته ليقل خائف الرب إلى الأبد رحمته من الضيق دعوت الرب فاستجاب وأفرج عني الرب معين فلا أخاف فالإنسان ماذا يفعل لي الرب معي وهو نصيري فأرى هزيمة من يبغدني الاحتماء بالرب خير لي من الاتكال على البشر الاحتماء بالرب خير لي من الاتكال على العظماء أحاط بي جميع الأمم وباسم الرب أزيلهم أحاط بي ثم أحاط بي وباسم الرب أزيلهم أحاط بي كالنحل ثم خمد كنار الشوك وباسم الرب أزيلهم دفعوني دفعا لأسقط لكن الرب نصرني أرتل للرب العزيز فهو خلاص لي هذه ترنيمة الخلاص في خيام الصديقين يمين الرب مقتدرة يمين الرب مرتفعة يمين الرب مقتدرة لا أموت بل أحيا وأحدث بأعمال الرب يعدني الرب ويرشدني ولا يسلمني إلى الموت افتح لي أبواب الصديقين فأدخل وأحمد الرب هي أبواب إلى الرب وفيها يدخل الصديقون أحمدك لأنك أعنتني وكنت لي خلاصا الحجر الذي رفضه البناءون صار رأس الزاوية من عند الرب كان ذلك وهو عجيب في عيوننا هذا يوم صنعه الرب فلنبتهج ونفرح به آه يا رب خلص آه يا رب أحسن إلينا تبارك الآت باسم الرب نبارككم من بيت الرب الرب هو الله الذي أنارنا زين الموكب بالأغصان المورقى إلى قرون المذبح أنت إلهي فأحمدك أنت إلهي فأرفعك احمد الرب لأنه صالح لأن إلى الأبد رحمته المور 119 امتداح شريعة الرب ألف هنيئا للسائرين في الكمال للسالكين في شريعة الرب هنيئا لمن يحفظ فرائده ولمن يطلبه بكل قلبه وللذين لا يجرون بل يسلكون في طرقه أنت أعطيتنا وصياك وأمرت أن نحفظها جيدا يا ليتا طرقي ثابتا في مراعاة حقوقك أنا لا أخز أبدا إذا تأملت وصياك أتعلم أحكامك العادلة وبقلب مستقيم أحمدك أراعي حقوقك يا رب فلا تتركني أبدا بأ بماذا يصلح الشاب سلوكه يبرره بحفظ كلامك بكل قلب طلبتك فلا تضللني عن وصياك في قلبي صنت كلمتك لأل أخطأ إليك مبارك أنت يا رب فعلمني إرشاداتك بشفتي أحدث دوما بكل أحكام فمك يسرني اتباع فرائدك أكثر من كل ثروة في أوامرك أتأمل وأعاين سبلك بإرشاداتك أستنير ولا أنسى كلامك جيم أحسن إلى عبدك فأحيا وأراع كلامك افتح عيني فأبصر عجائب من شريعتك أنا في الأرض غريب فلا تحجب عني وصياك نفسي تحن اشتياقا إلى أحكامك كل حين تنتهر المتكبرين الملاعين الذين ضلوا عن وصياك أزل عني المهانة والعار فأنا أحفظ فرائدك يجلس الرؤساء ويتكلمون علي وعبدك يتأمل في إرشاداتك فرائدك نور لي وهي مصدر مشورتي ذالي لصقت بالتراب نفسي فأحيني بحسب كلامك أصلحت سيرتي فأعنتني يا رب علمني حقوقك فهمني طريقة أوامرك فأتأمل في عجائبك سالت نفسي من الحسرة فقومني بحسب كلامك أبعدني عن طريق الكذب وبشريعتك تحنن علي اخترت طريق الحق وجعلت أمام أحكامك تمسكت يا رب بفرائدك فلا تجعلني أخزاك أسرع في طريقي وصياك لأنك تفتح قلبي ها أرني طريقة حقوقك فأحفظها يا رب إلى النهاية فهمني شريعتك فأحفظها وأرعاها بكل قلبي اهدني سبيل وصياك لأني بها سررت أمل قلبي إلى فرائدك لا إلى طلب الربح حول عيني عن الباطل وفي طريقك أحيني حقق لعبدك قولك فأنا من الذين يخافونك جنبني العار الذي أخشاه فأحكامك يا رب صالحا أشتاق إلى أوامرك فأحيني يا رب بعدلك لتأتني رحمتك يا رب وخلاصك بحسب قولك فأجيب من يعيرني أني اتكلت على كلامك لا تنزع من فم كلام الحق فأنا رجوت أحكامك أراعي شريعتك كل حين مدى الدهري وإلى الأبد أسير من شرح الصدر لأني طلبت أوامرك أنتقول يا رب بفرائدك أمام الملوك ولا أخزى أستنير يا رب بوصياك فهي التي أحب أرفع كفي حبا بوصياك وأتأمل في إرشاداتك مدى الدهري وإلى الأبد أمامك منذ القديم فأتعزى تأخذني حدة الغضب من الأشرار المهملين شريعتك كانت لي حقوقك تراتيل في دار غربتي في الليل أذكر اسمك يا رب وأناجي شريعتك كان ذلك نصيبي لأني حفظت أوامرك حق أقول حضي يا رب أن أحفظ كلامك بكل قلبي أستعطفك فتحنن بحسب قولك فكرت يا رب في طرقي فعدت إلى فرائدك أسرعت وما تمهلت إلى السهر على وصياك حبائل الأشرار التفت علي وما نسيت شريعتك في نصف الليل أقوم لأحمدك على عدل أحكامك أنا واحد ممن يخافونك ويسهرون على أوامرك من رحمتك امتلأت الأرض فعلمني يا رب إرشاداتك طأ صنعت خيرا مع عبدك يا رب بحسب كلامك أطعمني أطايب المعرفة لأني مؤمن بوصاياك ضللت قبل أن تعينني والآن أسهر على كلمتك صالح أنت ومصلح فعلمني إرشاداتك يفتر علي المتكبرون وبكل قلب أحفظوا أوامرك جمدت قلوبهم كالشحم وأنا أستنير بشريعتك ما عنيته كان لخيري لأني تعلمت إرشاداتك كلام شريعتك كلام شريعتك خير لي يراني الذين يخافونك فيفرحون لرجاء بكلامك أعرف أن أحكامك عادلة وأنت بأمانة أعنتني رحمتك عزاء لي بحسب قولك لعبدك تأتيني مراحمك فأحيا وأستنير بشريعتك يخزى المتكبرون المفترون أما أنا فأتأمل أوامرك ليت أتقياءك يرجعون إلي فأعرفهم فرائبك ليكن قلبي سليما في حقك فلا تجعلني أخزاء كاف طاقت نفسي إلى خلاصك وفي كلامك رجائي طاقت عيناي إلى كلمتك وأنا أقول متى تعزيني صرتك زق أفسده الدخان فما نسيت حقوقك إلى متى ينتظر عبدك لتحكما على من يضطهدني المتكبرون حفروا لحفائر وما ذلك بحسب شريعتك جميع وصياك صادقة هم يضطهدونني فانصرني كادوا يزيلونني من الأرض وما ابتعدت عن أوامرك أحيني بحسب رحمتك فأسهر على فرائدك لا كلامك يا رب ثابت في السماوات إلى الأبد وأمانتك إلى جيل فجيل كونت الأرض فهي ثابتة ثبتت على أحكامك إلى اليوم والكل عبيد لك شريعتك نور لي لولاها هلكت في شقائي لا أنسى أبداً أوامرك لأنك بها أحييتني أنا لك فخلصني لأني طلبت أوامرك انتظرني الأشرار ليهلكوني وأنا أتفهم فرائدك لكل كمال رأيت حداً أما وصيتك فلا حدا لها مين كم أحب شريعتك أتأملها نهاراً وليلاً وصيتك التي لا تفارقني جعلتني أحكم من أعدائي أن أعقل ممن علموني لأني أتأمل فرائدك وأكثر من الشيوخ فهماً لأني أحفظ أوامرك عن طريق السوء أمنع قدمي لأسهر يا رب على كلامك أنا لا أحيد عن أحكامك فأنت أشرت بها علي ما أحلى كلمتك في حلقي هي أحلى من العسل في فمي تفهمت أوامرك يا رب فأبغضت طريق الكاذبين نون كلامك سراج لخطواتي ونور يا رب لطريقي أقسمت وسأقوم بقسمي فأسهر على أحكامك العادلة عانيت يا رب كثيراً فأحيني بحسب كلامك تقبل مدائح فمي وعلمني يا رب أحكامك روحي في كث كل حين لكني لا أنسى شريعتك نصب الأشرار لي فخاً فما انحرفت عن أوامرك ورثت فرائدك إلى الأبد لأنها سرور لقلبي وجهت قلبي لأقضي حقوقك وأتبعها يا رب على الدوان سين أبغض المتقلبين يا رب وأحب أحكام شريعتك ستري وترس أنت وكلامك هو رجائي حيد عني يا أهل السوق فأحفظ وصايا إلهي أسندني بكلمتك فأحيا ولا تخيب رجائي ساعدني يا رب فأخلص وأقضي حقوقك كل حين تهمل الضالين عن حقوقك لأن نياتهم كاذبا تحسب أشرار الأرض نفايا لذلك أحببت فرائدك جسدي يرتعش رعباً ومن أحكامك أخاف عين أعمل بالحكمة والعدل فلا تخدعني إلى من يظلموني أضمن الخير لعبدك لألا يظلمني المتكبرون تحضق عيناي إلى خلاصك وإلى عدل كلمتك عامل عبدك بالرحمة وعلمني يا رب حقوقك أنا عبدك يا الله فهمني فأعرف فرائدك حان أن تعمل يا رب فهم نقد شريعتك حقاً أحب وصياك أكثر من الذهب والإبريز وأسر بكل أوامرك وأبغد طريق الكاذبين فأ فرائدك عجيبة يا رب لذلك أنا أحفظها فتح كلامك ينير ويتفهمه حتى البسطاء أفتحوا فمي وألهثوا متلهفاً إلى وصياك التفت وتحنن علي فتنصف من يحب اسمك ثبت خطواتي في كلمتك فلا يتصلت علي إثم افتدني من ظلم البشر فأسهر على أوامرك أنر بوشكا على عبدك وعلمني يا رب حقوقك جرت دموع أنهارا لأنهم لا يراعون شريعتك صد أنت عادل يا رب وأحكامك مستقيما فرائدك التي أوصيت بها كلها حق وصدق أخرستني غيرتي على كلامك لأن خصومي يا رب نسوها كلمتك نقية جداً أحبها أنا عبدك صغير أنا وحقير لكني لا أنس أوامرك عدالتك عدل إلى الأبد وأحكام شريعتك حق أصابني ضرر وضيق لكن وصياك نور لي فرائدك عدل على الدوام بينها لي فأحيا قاف دعوت بكل قلبي فاستجب لي يا رب دعوتك يا رب فخلصني لأرعى فرائدك أستبق الفجر وأستغيث وكلامك يا رب رجائي تستبق عيناي هنيهات الليل حتى ألهجى بأقوالك برحمتك اسمع صوتي وأحيني يا رب بأحكامك يتقرب إليك كل ذنين وهو بعيد عن شريعتك أنت يا رب قريب مني وجميع وصاياك حق من زمان عرفت عن فرائدك أنك إلى الأبد أسستها رأى انظر إلى عنائي وخلصني أنا لا أنسى شريعتك خاص من يخاصمني وافتدني أحيني يا رب بكلمتك الخلاص بعيد عن الأشرار هم لا يلتمسون حقوقك مراحمك كثيرة جدا أحيني يا رب بأحكامك كثر خصوم الذين يضطهدونني لكني لا أميل عن فرائدك أرى الغادرين فأمقتهم فهم لا يرعون كلمتك انظر كيف أحب أوامرك أحيني يا رب برحمتك أساس كلامك حق وعدل أحكامك إلى الأبد أعيانهم يضطهدونني باطلا وقلبي يرتعب من كلامك أنا أسر بكلمتك كمن وجد غنيمة وافرة أبغد الكذب وأكرهه ولا أحب إلا شريعتك أهلل سبع مرات في النهار يا رب لعدل أحكامك يسلم الذين يحبون شريعتك لأن لا شيء به يعثرون أنتظر يا رب خلاصك وأعمل دوما بوصياك أنا أراعي فرائدك لأني أحبها جدا أراعي أوامرك وفرائدك وجميع طرقي أمامك تاء دع سراخي يصل إليك ويا رب فهمني كلامك دع تضرعي يبلغ إلى أمامك ونجني بحسب قولك تفيد شفتاي بالتهليل لأنك علمتني إرشاداتك يتغن لساني بكلمتك فكل وصاياك عدل تنصرني يدك يا رب لأني اخترت أوامرك أشتاق إلى خلاصك يا رب وشريعتك نور لي أحيني لأهلل لك وانصرني يا رب بأحكامك ضللتك الخروف الضائع فابحث يا رب عن عبدك أنا لا أنسى وصياك مزمور مئة عشرين نداء ضد ألسنة السوء نشيد الحجاج في ضيقي سرخت إلى الرب فاستجاب الرب لي من شفاه الكاذبين يا رب ومن ألسنة الماكرين نجني ماذا يعطى أو يزاد لك أيها اللسان الماكر غير سهام جبار مسنونة وغير جمري حطب البط ويل لغربتي في ماشك لسكني في خيام قيدار طالت علي السكنة مع الذين يبغدون السلام أنا بالسلم ينادي وهم بالحرب ينادون مزمور مئة وعشرين الرب حام شعبه نشيد الحجاج أرفع عيني إلى الجبال إلى حيث يأتي عوني عوني من عند الرب خالق السماوات والأرض لا يدع قدمك تزل لأن حارسك لا ينام حارس إسرائيل لا ينام حارس إسرائيل لا ينعس الرب حارس لك الرب ظل عن يمينك فلا تؤذيك شمس النهار ولا يؤذيك القمر في الليل يحرسك الرب من كل سوء يحرس الرب نفسك يحرسها في رواحك ومجيئك من الآن وإلى الأبد 222 الخلاص لأرشاليم نشيد الحجاج لداود فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب تقف أقدامنا هناك في أبوابك يا أرشاليم أرشاليم المبنية كمدينة توحد وتجمع بيننا إلى هناك تصعد الأصباط أصباط بن إسرائيل ليحمدوا اسم الرب حسب فرائده لهم هناك أقيمت عروش الحكام عروش حكام بيت داود أطلبوا السلام لأرشاليم قولوا ليسعد أحباؤك ليكن السلام في أسوارك والسعادة في قصورك إكراما لإخوتي ورفاقي أدعو لكي بالسلام إكراما لبيت الرب إلهنا أطلبوا لك الخير مزمور مي وثلاثة عشرين شعب متضايق ينادي ربه نشيد الحجاج إليك رفعت عيني يا مقيما بسماوات كما ينظر العبيد إلى أيدي أسيادهم وكما تنظر الجارية إلى يدي سيدتها كذلك ننظر نحن إلى الرب إلهنا حتى يتحنن علينا تحنن يا رب تحنن علينا كم شبعنا من الظل كم شبعت نفوسنا من هزء أصحاب الشأن وإهانة المستكبرين علينا مزمور مي واربع عشرين شكر للرب مخلص شعبه نشيد الحجاج لداود لو لم يكن الرب معنا رددوا يا بني إسرائيل لو لم يكن الرب معنا عندما قام الآخرون علينا لابتلعونا ونحن أحياء يوم احتد غضبهم علينا ولجرفتنا المياه بعيدا وعبرت السيول علينا نعم لعبرت علينا تلك المياه الطاغية تبارك الذي لم يجعلنا فريسة لأسنان أعدائنا نجونا كالعصفور من فخ الصيادين انكسر الفخ ونحن نجونا استعن باسم الرب إلهنا خالق السماوات والأرض مزمور 125 المتكلون على الرب نشيد الحجاج المتوكلون على الرب هم كجبل صخيون لا يتزعزع بل يثبت إلى الأبد كما تحيط الجبال بإرشالين كذلك يحيط الرب بشعبه من الآن وإلى الأبد لا يقم صبت الأشرار بأرض الصديقين لألا يسلب الصديقين جنأيديهم فأحسن يا رب إلى المحسنين وإلى كل مستقيم القلب المائلون إلى طرق معوجة يهلكهم الرب مع من يفعل الإثم سلام على إسرائيل مزمور 126 اجمع شمل شعبك نشيد الحجاج عندما رد الرب زهوة صخيون كنا كالحالمين فامتلأت أفواهنا ضحكا وألسنتنا ترنيما وقيل في الأمم الرب صنع معهم صنيعا عظيما حقا صنع الرب معنا صنيعا عظيما وصرنا فرحين أعدنا يا رب من السبي مثل ما تعيد إلى الجداول في النقب مياهها بعد جفاف من يزرع بالدموع يحصد بالترنيم من يذهب باكيا وهو يحمل بذورا للزرع يرجع مرنما وهو يحمل حزمة مزمور 127 الرب ينبع كل خير نشيد الحجاج لسليمان إن لم يبني الرب البيت فباطلا يتعب البناءون إن لم يحرس الرب المدينة فباطلا يسهر الحارس باطل لكم أن تفيق مبكرين وتنام متأخرين وتأكل خبز الجوع الرب هو الذي يزود أحباءه وهم نائمون البنون مراث من الرب وثمرة البطن ثواب منه أبناء الإنسان في شبابه كسهام بيد الجبار هنيئا لمن يملأ جعبته منهم فهو لا يخزى إذا خاصمه أعداؤه أمام القضاء مزمور 128 سعادة البار في بيته نشيد الحجاج هنيئا لمن يتق الرب ويسلك في طرقه إذا أكلت من تعب يديك فلك الهناء والخير مثل كرمة مثمرة تكون امرأتك في جوانب بيتك ومثل أغراس الزيتون يكون بنوك حول مائدتك هكذا يبارك الرب الذين يتقون يباركك الرب من صهيون لترى خير أرشليم كل أيام حياتك وترى بني بنيك سلام على إسرائيل مزمور 129 الخزي لأعدائنا نشيد الحجاج قل يا إسرائيل كم ديقوك منذ نشأتك ديقوني كثيرا منذ نشأتي وما قدر علي على ظهري حرث الحارثون وطولوا أتلامهم الرب صالح قطع قيود الأشرار الخزي والهزيمة لكل الذين يبغدون صهيون يكونون كعشب السطوح الذي ييبس قبل أن ينمو فلا يملأ الحاصد كفه منه ولا حازم الحزم حدنه ولا يقول العابرون لهم بركة الرب عليكم نبارككم باسم الرب مزمور 130 من الأعماق نشيد الحجاج من الأعماق صرخت إليك يا رب يا رب اسمع صوتي لتصغئ ذناك إلى صوت تضرعي إن كنت تراقب الآثام يا رب يا سيد فمن يقف بريئا لكنك تغفر لنا فنخافك أنتظر الرب تنتظره نفسي وأرجو كلمته ترجو نفس الرب أكثر مما يرجو الحراس تلوع الفجر اجعل يا إسرائيل رجاءك في الرب عند الرب رحمة وفداء كثير هو الذي يفتدي إسرائيل من جميع آثامه مزمور 131 الاستسلام للرب نشيد الحجاج يا رب لا يتكبر قلبي ولا تستعلي عيناي ولا أتهالك على ما هو أعظم وأحب مني بل أهدئ نفسي وأسكتها مثل مفطوم في حضن أمه مثل مفطوم أهدئ نفسي اجعل يا إسرائيل رجاءك في الرب من الآن وإلى الأبد مزمور 132 تذكير الرب بمواعيده نشيد الحجاج اذكر يا رب داودة وكل عنائه كيف حلف للرب ونذر للقدير إلهي عقوبة أنا لن أدخل خيمة مبيتي ولن أصعد سريري ولن أعطي عيني رقادا ولا أجفان نوما إلى أن أجد مقاما للرب مسكنا للقدير إلهي عقوب سمعنا أن تابوت العهد في أفراته وجدناه في حقول يعر لندخل إلى مساكن الرب لنسجد لموطئ قدمي قم أيها الرب إلى ديارك أنت وتابوت عزتك ليلبس كهنتك ثيابهم الموشاة وليرنم أدقياءك من أجل داود عبدك لا ترد وجه الملك الذي مسحته حلف الرب لداود يمينا ولا يرتد عنها أن سأجلس من بنيك على عرشك إن حافظ بنوك على عهدي وفرائد التي أعلمهم إياها فبنوهم أيضا يجلسون على عرشك إلى الأبد الرب اختار السخيون واشتهاها مقاما له قال هذه هي ديار إلى الأبد فيها أقيم لأني اشتهيتها أبارك طعامها بركة وأشبع البائسين فيها خبزا ألبس كهنتها ثيابهم وشات وأدقياءها يرنمون ترنيما هناك أنبت من نسل داود رئيسا وأهيئ للملك الذي أمسحه خلفا ألبس أعداءه خزيا وعليه يزهر تاجه مزمور 133 ما أحلى أن يقيم الإخوة معا نشيد الحجاج لداود ما أطيب وما أحلى أن يقيم الإخوة معا فذلك مثل الزيت الطيب على الرأس النازل على اللحية لحية هرون النازل على طوق قميصه ومثل ندا حرمون النازل على جبل السخيون هناك أوصل رب بالبركة والحياة إلى الأبد مزمور 134 بارك الرب نشيد الحجاج بارك الرب يا جميع عباده الواقفين في بيت الرب في الليالي ارفع أيديكم إلى المقدس وبارك الرب يباركك الرب من صهيون الرب خالق السماوات والأرض مزمور 135 الرب سيد الكون والمحسن إلى شعبه هللوا الاسم الرب هللوا يا عباد الرب الواقفين في بيت الرب في ديار بيت إلهنا هللوا للرب لأن الرب صالح رتلوا الاسمه لأنه ينعم علينا لأنه اختار يعقوب له اختار إسرائيل خاصة له أعرف أن الرب عظيم وأنه سيد على جميع الآلهة صنع الرب كل ما شاء في السماوات والأرض والبحار وجميع اللجج يجعل السحاب يصعد من أقاس الأرض يصنع البروق للمطر يخرج الريح من خزائنه الرب هو الذي ضرب أبكار مصر من الناس إلى البهائن وأرسل آيات ومعجزات في وسطك يا مصر على فرعون وجميع عبيده هو الذي ضرب أمما كثيرة وقتل الملوك العظام سيحون ملك الأموريين وعوج ملك باشان وجميع ملوك كنعان وأعطى أردهم ميراثا ميراثا لإسرائيل شعبه اسمك يا رب إلى الأبد وذكرك إلى جيل فجيل الرب يدين شعبه الرب يرأف بعباده أرباب الأمم فضة وذهب من صنع أيدي البشر لها أفواه ولا تنطق ولها عيون ولا ترى لها آذان ولا تسمع وما في أفواهها نسمة حياة مثلها يكون صانعوها وجميع المتكلين عليها يا بيت إسرائيل بارك الرب يا بيت هرون بارك الرب يا بيت لاوي بارك الرب يا خائفي الرب بارك الرب تبارك الرب من صهيون الساكن في أرشاليم هللويا مزهور 136 الرب خالق شعبه ومخلصه احمدوا الرب لأنه صالح إلى الأبد رحمته احمدوا إله الآلهة إلى الأبد رحمته احمدوا رب الأرباب إلى الأبد رحمته احمدوا صانع العجائب العظيمة وحده إلى الأبد رحمته صانع السماوات بفهم إلى الأبد رحمته باسط الأرض على المياه إلى الأبد رحمته صانع الأنوار العظيمة إلى الأبد رحمته صانع الشمس لحكم النهار إلى الأبد رحمته صانع القمر والنجوم لحكم الليل إلى الأبد رحمته ضرب مصر في أبكارهم إلى الأبد رحمته أخرج إسرائيل من بينهم إلى الأبد رحمته أخرجهم بيد قديرة وذراع ممدودة إلى الأبد رحمته شق البحر الأحمر شقا إلى الأبد رحمته جعل إسرائيل يعبرون في وسطه إلى الأبد رحمته أغرق فرعون وجيشه في البحر الأحمر إلى الأبد رحمته سار بشعبه في البرية إلى الأبد رحمته ضرب عظماء الملوك إلى الأبد رحمته قتل ملوكا قادرين إلى الأبد رحمته قتل سيحون ملك الأموريين إلى الأبد رحمته قتل عوج ملك باشان إلى الأبد رحمته أعطى أرضهم ميراثا إلى الأبد رحمته أعطاها ميراثا لإسرائيل عبده إلى الأبد رحمته ذكرنا في مذلتنا إلى الأبد رحمته خلصنا من خصومنا إلى الأبد رحمته يعطي كل إنسان خبزة إلى الأبد رحمته احمد إله السماوات إلى الأبد رحمته مزمور 137 نشيد المنفى على أنهار بابلة هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا سبيون على الصفصاف في وصفها علقنا كالناراتنا هناك طلب منا الذين سبونا أن ننشد لهم والذين عذبونا أن نفرحهم قالوا أنشد لنا من أناشيد سبيون كيف ننشد نشيد الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أرشليم فلتنسني يميني ليلتصق لساني بحنكي إن كنت لا أذكرك إن كنت لا أعلق أرشليم على ذروة فرحي اذكر يا رب بني أدوم يوم سقطت أرشليم قالوا هدموها هدموها حتى أساسها يبنى تبابل صائرة إلى الخراب هنيئا لمن يعاقبك على ما فعلته بنا هنيئا لمن يمسك أفطالك ويضرب بهم الصخرة مزمور مية اثنين شكر بالله الذي يعيني لداوي أحمدك بكل قلبي أمام الآلهة أرثل لك أسجد في هيكلك المقدس وأحمد اسمك لأجل رحمتك وحقك ولأنك عطمت كلمتك واسمك فوق كل شيء أجبتني يوم بعلك وزدتني عزا يحمدك يا رب كل ملك الأرض حين يسمعون أقوالك يسيرون في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم الرب عاني وينظر إلى المتضعين ويعرك المتكبرين من بعيد إذا سلفت في وسط الضيخ فأنت تحيني إذا غضب أعدائي مددت يدك وخلصتني يمينك الرب يتمم وعده لي يا رب رحمتك إلى الأبد لا تهم الأعمال يديك مزمور 139 الرب حاضر في كل مكان ويعرف كل شيء لكبير المغنين مزمور لداود يا رب اختبرتني فعرفتني عرفت قعودي وقيامي وتبينت أفكار من بعيد أنت تراقب سفري وإقامتي وتعرف جميع طرقي قبل أن ينطق لساني بكلمة أنت تعلم بها يا رب من ورائي ومن قدامي تحيط بي وتجعل علي يدك معرفتك هذه ما أعجبها هي أسمى من إدراكي أين أذهب وروحك هناك أين أهرب من وجهك إن تسلقت السماء فأنت فيها وإن نزلت إلى عالم الأموات فأنت هناك إن اتخذت أجنحة السحر وسكنت في أقاس اليم فهناك أيضا يدك تهديلي ويمينك تنسكني تأمر الظلام فينجلي والليل سيصبح نورا لديك لا يظلم الظلام والليل يضيئك النهار فالظلام عندك تنمي أنت ملكت قلبي وأدخلتني بطن أمي أحمدك لأنك رهيب وعجيب عجيبة هي أعمالك وأنا أعرف هذا كل المعرفة ما خفيت عظامي عنيك فأنت صنعتني كالرحم وأبدعتني هناك في الخفاء وأجني عيناك وأنا جميل وفي سفرك كتبت أيام كلها وصورت قبل أن يكون منها شيء ما أكرم أفكارك عندي الله ما أكثر عديدها أعدها فتزيد على ضمان وفي فهنها أقضي أيامي ليتك تقتل الأشرار يا الله فيفتعد عني كل من يسفك دمان هم الذين يتكلمون عليك بالمدمة وينسون باطلا معروفة ألا أبغد مبغديك يا رب وأمكتون قوليك نعم أبغدهم كل البغض صاروا لأعداء اختبرني يا الله وعرف قلبي وعرف همي انظر إن كان في مسلك أعوجاه وهدني في طريقك على التواني مزمور مي أربعين نجنا من الأعداء لكبير المغني مزمور بداول خلصني يا رب من أهل السوق ومن الجائرين احفظني يفكرون بالسوق في قلوبهم وكل يوم ينادون بالحرب سنوا ألسنتهم كالحية وسموا الأفعى تحت شفاههم خرصني يا رب من أيدي الأشرار ومن الجائرين احفظني حسبوا أن خطوات تزل فطمر المتكثرون فخا لي بسطوا شبكة بجانب الطريق ومدوا أشراكا وحبائي قلت للربي أنت إلهي فأنصت يا رب لصوت تضرعي الرب السيد وعزي وخلاصي وظل لرأس يوم القتال لا تعطي الأشرار ما يشتهون يكيدون المتائد فلا توفقهم بسموم المحيطين بي يا رب وبفساد كلامهم غطهم ليسقط عليهم جمرنا وليلقوا في المهاوي فلا يحومون المكتاب ليحفظ في الأرض والجائر يصطاده الشر فيهل أعرف أن الرب يحكم للمساكين ويعطي البائسين حقهم فالصديقون يحمدون اسمك والمستقيمون يقيمون في حضرتك مزمور مي واحدة أربعين صلاة في التجربة مزمور بداي يا رب دعوتك فأسرع إليك أنصف إلى صوت سراخي لتكن صلاتك البخور أمامك ورفعك تفيا كتقدمة المساء اجعل يا رب حارسا لفني رقيبا على باب شفتي لا تم القلب إلى كلام السوء إلى العمل كما يعمل الأشرار فأشارك الذين يفعلون الإثم وآكل مما به ينعمون أن يضربني الصديقون فرحمة وأن يعاتبوني فقيب للرأس طيب الأشرار لا يقبله رأسي وكم أدعو عليهم لشرورهم فيسلمون إلى أيدي فضاتهم ويسمعون كلامي لأنه مستقيم كما يفلح المحراف الأرض تكسرت عظامنا على فم عالم الأموات إليك أنظر أيها الرب السيد بك احتميت فلا تتخلى عني حرسني من فخ نصبوه لي ومن أشراك من يفعلون الإثم يسقط الأشرار في مسيبتهم وأعبر أنا وحدي بأمان مزمور 142 في ساعة الشدة نشيء لداود حين كان في المغارة طلال بصوتي إلى الرب أصرخ بصوتي إلى الرب أتدرع أسكب أمامه نجوان وأعلن لديه ضيقي حين تعي روحي فيا فصون يا رب مسيري في السبيل الذي سلك طمر أعداء فخم نظرت إلى اليمين ورأيت فما وجدت من يعرقني لا مكان ألود به ولا أحد يسأل عني فصرخت إليك يا رب وقلت أنت حماي وأنت نصيب في أرض الأحياء انصب إلى سراخي يا رب فأنا ذليل جدا نجني من الذين يطهدونني فهم أشد عزما مني أخرجني من الأغلال فأحمد اسمك أحسن إلي فيكتر الصديقون مزمور مني وثيث أبعين نداء إلى الرب ليحنين من الأعداء مزمور لداوك يا رب اسمع صلاتي أنصب إلى تدرهك وأعني بأمانكك وعدلك لا تحاكمني أنا عبدك فما من حي يتبرر أمامك العدو يطهدني يا رب ويدك إلى الأرض حياتي يسكنني في الظلمات مثل الموت من قديم فتعيا في روحي ويغفر قلبي في داخلي أتذكر الأيام القديمة فألهج بكل أعمالك وأتأمل بما صنعت يدك فصدت يدي إلي ونفسي أمامك كأرض يابسة أسرع إلى معونك يا رب فروحي كلك في داخلي لا تحجب وجهك عني فأكونك الهابطين في الجب نحني كل صباح رحمتك فأنا عليك توكل عرفني أي طريق أسلك فإليك أرفع نفسي أنقذني من أعدائي يا رب فأنا بك احتميت علمني فأعمل بما يردي لأنك أنت إلهي روحك الصالح يهديني في السبيل السوي أحيني إكراما لإسمك وأخرجني من أبديك بعجلك أبد أعدائي برحمتك وأهلك الذين يضايحونني لأني أنا يا رب عبدك من أجل خلاص الشعب ونموت لداود تبارك الرب صخرة يعلم يدي القتال وأصابع الحرب هو راحي وحسني معقلي ومنقي وترسي به أحتمي فيرد شعبي إلى طاعتي يا رب ما الإنسان حتى تتعرف لك وابن الإنسان حتى تحسب له حسابا فما الإنسان إلا نفخة ريح وأيامه كظل عادر يا رب اخفض سماواتك وانزل إلمس الجبال فتصير دخانا أبرف ببروحك فتشكتهم أرسل سهامك فتبحرهم أرسل يديك من العلاء ونجني من المياه الكثيرة ومن أيدي الغرباء عن قذني أفواههم تنطف بالباطل ويمينهم يمينه أنشد لك يا الله نشيدا جديدا على عوذ بعشرة أوتار أرسل لك يا واهب الملوك خلاصا يا منقذ ذاود عبدك نجني من السيف القاطع ومن أيدي الغرباء أنقذني فأفواههم تنطف بالباطل ويمينهم يمينه ليكن بنونة الغروس النامية في شبابهم وبناتنا كأعملة منحوثة في زوايا الهيكل لتمتلئ مخازننا من كل صنط لتنتج غنمنا الألوف المؤلفة في ربوعنا لتحمل بقرنا وثلت من دون إجهاد ولا فسران ولا يكن صراف ضيخ في ساحاتنا هنيئا للشعب الذي له مثل هذا هنيئا للشعب الذي إله هو الرب مزمور مي وخمسة أربعين عناية الرب العظيم نشيد لجاوه أعظمك يا إله الملك وأبارك اسمك إلى الأبد أباركك في كل يوم وأخلل لاسمك إلى الأبد الرب عظيم وحميد جدا وعظمته لا يستهان بها يسبح أعمالك جيل بعد جيل وبجبروتك يخبرون يخبرون لبهاء مجد جلالك وأنا أتأمل عجائب تدبيرك بعزة أعمالك الرهيبة يتكلمون وأنا بعضائمك أحدد يفيدون بذكر كثرة صلاحك وبعدلك يرنمون الرب حنون رحيم بطيء عن الغضب وعظيم الرحمة الرب صالح للجميع ومراحمه على كل ما خلق تحمدك يا رب جميع خلائفك ويبارثك أبقيائك يتكلمون بمجد ملكوتك ويحدثون بجبروتك حتى يعرضك بني البشر جبروتك ومجد بهاء ملكوتك ملكوتك ملكوت أبدي وسلطانك في كل جيل بعد جيل الرب يسند كل العافرين ويقون كل المنحنين تنظر إليك عيون الجميع وأنت ترزقهم طعامهم في حينه تفتح يدك فتشبع كل حي ما يربيه الرب عادل في كل طرقك ورحيم في جميع أعمالك الرب قريب من جميع الذين يدعونه من جميع الذين يدعونه بالحق الرب يعمل ما يرضي الذين يخافونه ويسمع استغافتهم ويخلصهم الرب يسهر على جميع محبيه ويدمر جميع الأشرار بالتهليل للرب ينطق فميه وكل بشر يبارث اسمه الكدوس إلى الأدرة مزمور ميو ستة أربعين الرب أمل البائسين هل لي هل لي يا نفسي للرب أهلل للرب كل حياتي أركل لإله ما دمت لا تتكد على العظماء ولا على ابن آدم لأن لا خلاص عندك تخرج روحه فيعود إلى التراب وفي ذلك اليوم تبيض مطام حقه هنيئا لمن نصيره إله يعقوه وأمله في الرب إلهك الذي صنع السماوات والأرض والبحر وكل ما فيها وبأمان يحرسها إلى الأبد الرب ينصف المظلومين ويرزق الغبزة للجياء ويطلق الأسرى الرب يفتح عيون العميان الرب يقوم الملحمين الرب يحب الصديقين الرب يحرس الغرباء ويعين الأيتام والأرامل ويفسد طريق الأشراع الرب يملك إلى الأبد الرب هو إلهك يسفيون إلى جيل فجيل هللويا مذنور ميو سبع أربعين الرب في شعبه وفي الكون هللو للرب التهليل لإله ما يطيل الترتيل له يحلو ويلجف الرب يبني أرشالين ويجمع المنفيين من إسرائيل الرب يشفي المنكسري القلوب ويضم به روحهم الرب يحسي عدد الكواتب ويدعوها كلها بأسناء إله عظيم وقوته كثيرة ولا حدد عنه الرب يعين المسكين ويقفل الأشرار إلى الأرض غن للرب بالحمد رتل لإلهنا بالكنارة الرب يغف السماء بالسطور ويهيئ المطر للأرض وينبت العجبة في الجبال الرب يرزق البهائمة عامها وفراح الغربان حين تصرب لا يسر في الخيل جبروتها ولا تربيه في الرجل قوة ساقير بل يرضى الرب عن الذين يخافونه ويرجون رحمته سبحي يا أرشليم الرب هللي لإلهك يا صفيان فالرب يمكن مغالق أبوابك ويبارك بنيك في داخلك يجعل تقومك سالمة ومن أجود الحنطة يشبعك يرسل أمره في الأرض فما أسرع كلمته يفرش الثلج كالسوء وينفر الثقيع كالرماد يلقي جليده كالكتاب وأمام برده من يقف يرسل كلمته فيذيب الجليد ويحبه بريحه كتسير المياه يخبر بني عفوك بكلمته بني إسرائيل بحقوقه وأحكامه لا يعمل هكذا لأمة من الأمم ولا يعرفهم أحكامه هللويا مزمور 148 نشيد الخلائط كلها هللويا هللو للرب من السماوات هللو له في الأعالي هللو له يا جميع ملائكته هللو له يا جميع جنده هللو له أيتها الشمس والقمر هللو له يا جميع كواكب النور هللو له يا سماء السماوات يا مياها فوق السماوات لتهلل هذه كلها باسم الرب فهو الذي خلقها بأمره ثبتها إلى الأبد وأقام لها حدا فلا تعبره هللو للرب من الأرض أيتها التنانين وكل اللجج النار والبرد الثلج والضباب الريح العاصفة العاملة بكلمته الجبال وجميع التلال الشجر المثمر وجميع الأرض الوحوش وجميع البهائن الطيور المجنحة وكل ما يدف على الأرض ملوك الأرض وجميع الأمم الأعيان وجميع حكام الأرض الشبان والصبايا جميعا الشيوخ مع الفكيان ليحلل هؤلاء باسم الرب فاسمه وحده تعالى وجلاله فوق الأرض والسماوات رفع رأس شعبه هللوا له يا جميع أدقيائه هللوا له يا بني إسرائيل أيها الشعب المقرب إليه هللويا مزمور 149 الرب مخلص شعبه هللوا يا أنشدوا للرب نشيدا جديدا هللوا له في جماعة الأطياء يفرح بنو إسرائيل بخالقهم يبتهج بنو سهيون بملكهم يهللون لسمه بالرقص يردلون بالذك والكنار الرب يرد عن شعبه ويمنح المساكين خلاصة يغطبط الأطياء بانتصارهم ويرنمون فرحا على خيولهم يعظمون الله ملأ أفواههم وبأيديهم سيف بحدين ينتقمون من جميع الأمم ويؤذبون جميع الشعوب يقيدون ملوكهم بالقيود وأمراءهم بسلاسل من حديد ينزلون بهم القضاء المكتوب فيتمجد جميع القيائد هللوا يا مزمون 150 المجد لله دائم هللوا يا هللوا لله في بيته المقدس هللوا له في السماء عزته هللوا له لجبروته هللوا له لكثرة عظمته هللوا له بصوت البوك هللوا له بالعود والكنار هللوا له بالدف والرقص هللوا له بالأوتار والمدمار هللوا له بسنوج السماء هللوا له بسنوج الهدار كل نسمة فلتهلل للرب هللوا له هللوا لغڑوك رغت الله هللوا Aprborough